احنا كده لايف. نشتوي يا راجل يا طيب. تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك وأيا كان جنسك وأيا كانت جنسيتك، وأهلا بيك معنا في هذا اللايف الجميل والجديد والمتجدد دائما. النهاردة اللايف بعنوان لايف للمتأملين وغير المتأملين، واللي عندهم بعض الأسئلة عن التأمل واللي ملهمش في التأمل، وأنا وأنت ورقصني يا جدع. خليني أسأل سؤال كده في الأول. وده يمكن سؤال كذا حد سأله وتكرر من كذا حد، يعني قال أنا إيه اللي أنا لو عندي يبقى أنا فعلا محتاج أكون بمارس التأمل، أو إيه الأعراض اللي ممكن تكون في التوقيت ده أقول أنا فعلا محتاج أمارس التأمل. وأنا النهاردة هعمل بعض الحاجات، ويمكن في مفاجأة هتيجي بعد الجزئية دي على طول إن شاء الله. إن النهاردة الفايل أو اللايف هيتقسم لكذا قسم. أول قسم هنتكلم عن إمتى تبقى أنت فعلا محتاج تأمل. تاني قسم بعض النماذج اللي بيمارسوا التأمل ناجحين في الحياة وهتتفاجئ من أساميهم. ثالث قسم هنعمل توزيع هنعمل قصدي سحب على المسابقة اللي بنعملها دايما تقديرا للسابقين السابقين. وانا دايما كل اطلاق كورس من يوم ما عملت الأكاديمية بنعمل سحب علشان الناس اللي اشتركوا من السابقين في الكورسات في الأول هم دول بياخدوا جوائز. والنهاردة الجائزة هتكون اشتراك مدى الحياة في الأكاديمية. أي كورس هينزل في الأكاديمية هياخدوه مدى الحياة بمشيئة الله. وهنعمل سحب النهارده مختلف شويه عن الطرق اللي كنا بنعملها قبل كده. واخر جزء من اللايف هيبقى فيه اسئله، ناس كتير باعتين اسئله هنغطيها ان شاء الله وهنجاوب عليها. لو احنا قلنا ايه الاعراض اللي ممكن تكون او ايه الحاجات اللي ممكن تكون موجوده فيك وساعتها تقول انا فعلا محتاج اكون بمارس التامل، 19 عرض لو موجودين فيك يبقى انت فعلا مهم جدا تقوم دلوقتي تمارس التامل. اول عرض كثره التوتر، ان انا معظم وقتي بكون متوتر، معظم وقتي في حاله ستريس. حتى لو انا مثلا رايح مشوار، لو في عربيه جوايا حاله من الاستريس شديد، يبقى انا كده لازم ابدا اتدرب ان انا امارس التوتر، لان ده معناه ان انا كميه الاشياء اللي بتدور في عقلي وانا مش عارف اهديها واتعامل معاها كتير جدا، وانا فاقد السيطره على افكاري وعلى مشاعري. 2، عدم ادراك ما حولك بصوره تجعلك مثلا ان انت تبقى انت في الاوضه وتمشي تنسى النور مفتوح، وبعد كده ترجع ايه ده، هو انا كنت سايب النور مفتوح. بعض الناس بيوصلوا لدرجه ان هو يبقى بيفتح حنفيه ويتعامل معاها، وبعد كده يرجع يجي يمشي يلاقي الحنفيه مفتوحه، يقوم راجع صوتها هو اللي بيرجعه. هو اصلا مش حاضر، مش عايش هنا والان. الداتا للمكان اللي حواليه مش داخله عنده بوعي، فتلاقيه دايما بيحصل له اخطاء او بيعمل بعض الحاجات، زي مثلا ان هو يبقى ماشي يقوم خابط دماغه في حته معينه لانه مش مدرك البيئه المحيطه بيه، ما مارسش عملية التأمل، فمش حاضر، وبالتالي دايما بيحصل له بعض الأحداث لو كان منتبه أو مركز ما كانتش حصلت له. النقطة اللي بعد كده إن أنت تروح مكان وبعد كده تنسى أنت جيت ليه. تبقى أنت مثلا رايح المطبخ توصل وأنا كنت جاي ليه، وبعدين مثلا تروح مثلا لغرفة معينة، هو أنا كنت جاي عشان أعمل حاجة، هي إيه دي؟ خلي بالك إن دي بتحصل لنا على فترات متباعدة. يعني هو شيء ممكن يحصل لو انت مش منتبه او مش مركز، بس لو الموضوع بيتكرر كتير، لا هنا يبقى فيه مشكلة، او هنا يبقى لازم تبدأ تمارس التأمل. معناه ان انت للأسف ما عندكش القيادة على عقلك وعلى فكرك، فانت بتنسى لدرجة انك بتوصل مكان والمعلومة هربت منك او راحت منك. ان انت بتبالغ في الخضة الشديدة والفزع. عارف اي حد لو حد فجأة وهو في سكون أم بدأ يخضه طبيعي هيتخض، بس المبالغة في الخضة وتلاقي نفسك قمت قايم مفزوع ومنفوض بقوة، ولا مصرخ، ولا قلبك قاعد يدق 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 بمنتهى القوة، وحاسس بكأن في طاقة رهيبة حصلت جوه كده، وعايز تقعد وتهدى، وممكن تاخد لك وقت، وممكن تحس ببعض الصداع. كل ما أعراض الخضة زادت معناها انك كنت مغيب عن الواقع، والخضة ركز معايا رجعتك بسرعة للحاضر. الانتقال السريع ده بيعمل حالة من الطاقة او لخبطة الطاقة، كأنها نفضة شديدة في الطاقة جوه، انت بتحس بتأثيرها على مستوى الجسد. فده مهم تكون واخد بالك منه، من الأعراض اللي معناها ان انا لازم أبدأ أدرس التأمل. ان انا انسى الاشياء بكثره، تلاقيني دايما معظم الوقت عمال انسى احداث بتحصل. خلي بالك
عشان الذاكرة لازم نكون متفقين ان الذاكرة بتخزن دايما الاشياء المهمة او المفيدة او اللي ليها مشاعر. الحاجات العادية ممكن تتنسي، يعني حد قال لك مثلا انت كنت عملت كذا وانت مش عارف تفتكرها، ده عادي معظمنا كده. لكن حاجات مهمة تبقى انت عايز تفتكرها وتلاقيها اتنست، او تلاقي موقف كبير وحد بيحكيه وكان فيه مشاعر وتلاقي نفسك مش عارف تفتكره، او حاجات معينة انت عمال تفتكرها وتحفظها وتلاقي الحفظ عندك مش قادر يبقى قوي، اعرف ان ده معناه ان انا للأسف، خلي بالك، معناه ان انا اتصالي بوعي وبعقلي وبجسدي ضعيف، فتخزين المعلومات في الذاكرة قصيرة المدى ضعيف، وبالتالي المعلومات لا تنتقل من الذاكرة قصيرة المدى إلى الذاكرة طويلة المدى. الإنسان اللي بيمارس تأمل بتلاقي ذهنه حاضر، معلوماته حاضرة، وتلاقي دايما كده فاكر معلومات كتير وتفاصيل كتير رائعة. لما تلاقي شخص بيتكلم بطريقة هادية أو مسترخية، أو بتلاقي مثلا فايل مدته طويلة في سكوت واسترخاء، تلاقي نفسك بتنرفز وعايز تجريه، أو مش عاجبك يا ده طويل قوي، أنت مش عارف تتأقلم مع الشخص اللي بيتكلم بهدوء، لأنك اتعودت على التسارع اللي بقى معلومات في دقيقة، تلاقي الشخص عمال يتكلم تك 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 تك، معلومات، فعقلك بقى متسارع جدا، وبالتالي أنت لازم تاخد فترة تتدرب فيها على السكون وتهدئة العقل والتأمل. لما أكون بكتم مشاعري بصورة جديدة، لو أنت من الأشخاص اللي بقاله فترة عمال يكتم مشاعره ومتعود دايما يكتم المشاعر، معناها أن أنا لا أمارس التأمل، وبالتالي مهم جدا أبدأ أتدرب على ممارسة التأمل. الانفعال الشديد، ان انا بسهولة جدا انفعل، وبسهولة جدا اللي احنا بنسميها حرق دمي، رفع ضغطي، كل المسميات اللي بتتقال دي لو بتحصل لك بصورة متكررة، اعرف ان انت مهم جدا تمارس التأمل. لما تلاقي نفسك بتحس بالزهق والملل بسهولة، وتلاقي وانت قاعد كده يعني ملان، لو انت فجأة، ركز معايا، ما بقاش في حاجة بتشد انتباهك، تلاقي نفسك مش على بعضك وعاوز تعمل اي حاجة تسرق انتباهك، تمسك موبايل، تفتح تلفزيون، تعمل حاجة، مش عارف تقعد من غير حاجة شد الانتباه. فاكر لما قلنا اللايف اللي فات في اطلاق الدورة، اللايف اللي اسمه امتلك مهارة التأمل، لما قلنا انت حتما هتكون متأمل شئت ام ابيت، سواء مقتنع بالتأمل او غير مقتنع. الإنسان اللي للأسف بيتأمل بقيادة الشيطان أو بقيادة من غيره، ما بيعرفش يقعد أبدا لوحده، أن لازم حاجة من بره تبقى شداه، يبقى قاعد مش على بعضه. لو في مجموعة قاعدين بيتكلموا مثلا، وبعدين فجأة كل الناس سكتت، تلاقيه قاعد مش على بعضه، مش عارف يقعد في سكون، عايز يمسك حاجة تشده، عايز يفتح موبايل، يعمل مكالمة، يعمل يقرأ حاجة، ما بيعرفش يقعد لوحده. فلو انت كده مهم جدا تمارس التأمل. لو انت مستعجل، دايما مستعجل، دايما متسربع، مش عارف تاخد الامور بهدوء، في الامور الماديه مستعجل، عاوز اعمل كذا وعم بتجري بسرعه، الطمع عالي قوي، ان انا لو انا في مشوار مثلا كل شويه يوه طولنا قوي، يا الله ايه ده، عمال دايما مستعجل، دايما بتبص في الساعه. من يربط نفسه بالساعه دائما، اعرف ان هو، هقولها نقطة بعد كده، بس اعرف ان هو هتيجي بعد شوية في نقطة بعد شوية، بس اعرف ان هو مهم يمارس التأمل، واعرف ان هو نقطة هتيجي بعد شوية. لو انت بتتشتت بسهولة ما بتعرفش تركز، لو انت سهل جدا تتشتت، سهل جدا ان انت ما تعرفش تركز في حاجة، تقعد تركز تحس انك انت عارف. في بعض الناس مرة شفت حد كده عايز يركز، لقيته قاعد يعمل كده، قلت له يا عم اللي عايز اركز، يا عم التركيز مش كده. قلت له بص، لو انت عملت دي، شايف الصباع ده وهو جاي مع الصباع ده والاتنين بيقربوا، عارف اول ما الصباعين يلمسوا مع بعض او يلبسوا بعض ايه اللي ممكن يحصل؟ في حاجة ممكن تحصل لو الصباعين لمسوا بعض بطريقة غير متوقعة. شوف اول ما يلمسوا، انا كده شديت انتباهك وخليتك مركز من غير حاجة، انت كنت مركز طول الوقت. ليه؟ لانك متعود، طالما حاجه شد انتباهك وعماله تديلك فضول اهو وهيلمسوا بعض هيحصل حاجه، فانا كده خليت انتباهك متشتت، انتباهك مشدود ليا، وتركيزك عندي من غير ما يروح. هو معظم اللي بيتقدم لنا في السوشيال ميديا وبيتقدم لنا في حياتنا بيبقى بيشد انتباهنا بالصوره دي، وموضوع الهوكس بقى والتفاصيل اللي بتتعمل والموسيقى والقطعات وقطع النفس، كل ده حاجات بتشد الانتباه.
فلما انا اجي بقى مع نفسي لا بعرف اعمل هوك ولا بعرف اعمل كذا ولا بعرف اتعامل مع الموضوع بطريقه سلسه، ما بعرفش تركيزي يبقى عالي وبالتالي بتشتت. لما بمارس التامل بعرف ان انا اكون مركز في الحاجه ومتدرب ان انا طالما مركز في حاجه ما ببعدش عنها بصوره كبيره. عارفين في موروثنا الجميل، الموروث فيه بلاوي وفيه روائع، فانا هتكلم عن الروائع دلوقتي. حاجه من ضمن اروع الحاجات اللي بتؤكد على فايده التامل، لما هي قصه انا درستها من زمان مش عارف مصدرها ايه بصراحه، فهي لو صح بقى خد الشاهد، حتى لو مش صح خد الشاهد. بيقال ان سيدنا عمر وسيدنا علي كانوا بيعملوا مسابقه مع سيدنا محمد على اللي بيبقى خاشع في الصلاه ومركز. فسيدنا محمد قال لهم اللي هيخشع في الصلاه افضل من التاني هياخد احدى هاتين الناقتين تقريبا، يعني جمل من الجملين. فالاتنين فضلوا مركزين. خلي بالك مركز يعني خاشع، يعني مش مخلي اي فكره تدور في دماغه الا اللي هو مركز عليه. ده اصلا لب معنى الصلاه وهنتكلم فيه بعد شويه. ان انا اي فكره عن الحياه، عن الدنيا، عن حياتي، انا مخليها ما تدخلش عقلي. تركيزي كله في الايات اللي بقراها، في تاملي لربي، في تامل المعاني. ده بس اللي انا عمال اقراه واللي انا بعمله هو اللي حاضر في شاشه عقلي. اي حاجه تانية انا موقف تاثيرها عليا ولا اتعامل معها. فبيقال بأن أحدهما فضل مركز، الاثنين فضلوا مركزين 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 مركزين، يعني في حالة توقيف لأي أفكار تانية ما عدا اللي هم بيعملوه في الصلاة والآيات والركعات اللي بيعملوها. ثم جه في الآخر حد منهم لا أذكر بصراحة، قام جاي له فكرة خارج الموضوع، يلا هتنقي أنهي جمل من دول. فسرح فيه، فسيدنا محمد ضحك. فبعد ما خلص قال لهم انك عملت، مش فاكر مين فيهم اللي عمل كده، ولكن ده بيبين فايدة وأهمية ان انا اكون تركيزي على حاجة معينة يوم بعد يوم بتدرب على كده، بحيث لا اسمح لعقلي طالما انا مركز انه يطلع بأي مشتت او اي حاجة تاخدني بره اللي انا بفكر فيه. من ضمن برضو الحاجات اللي لو انت موجودة فيك مهمة تمارس التأمل، عدم القدرة على الخشوع في الصلاة بسهولة. ان انا مش عارف اخشع بسهولة دايما، يعني ما بحسهاش. واللي قعد فترة لا يصلي او كان بعيد عن الصلاة ورجع يصلي في الاول بيكون حاضر وبيحس بحالة من الخشوع كده. وبعضهم بيقولها، وانا قعدت زمان ايام ما كنت ماشي بقى مع موروث من غير ما اتبين مين الايجابي ومين السلبي، كنت بحس ان انا في الاول لما اكون في لحظة توبة ولا في لحظة آه، بعمل حاجات غلط كتير ورجعت بقى لربنا، في اللحظة دي الصلاة بتبقى في قمة الخشوع وممتعة جدا. وركز معايا، وما عدتش بعرف اجيب درجة الخشوع دي تاني بعد 4 5 ايام، ما عدتش بعرف اجيبها. وكنا معظمنا كده لما الواحد درس التأمل قدر يجيب الخشوع بسهولة اول ما ينوي عليه في اي وقت وفي اي مكان مهما طال بيه الزمن ومهما كرر الصلاة. فلو انت ما بتعرفش تخشع بسهولة مهم تدرس التأمل. لو انت عندك زحمة افكار، دي نقطة رقم 14، لو انت عندك زحمة افكار وخاصة عند النوم، ان انا اول ما اجي انام ساعات بعض صحابي يقول لي ايه يا اخي، انا اول ما بحط راسي على المخدة بحس ان في موتور شغال، فرن اشتغل جوايا. وتلاقي نفسك الافكار عماله تاخدك وتجيبك وانت مش عارف تعمل كنترول انك ما اتدربتش اصلا. بقول للشباب، يمكن شرحتها لهم بالتفصيل في كورس قوة كلمة والتفكير، قلت لهم عارفين لما نكون صغيرين كده وتلاقي البيبي بيحرك ايده رايح جاي وهو لسه مش متدرب، يوم بعد يوم بنديله حاجات يمسكها فيبقى مش عارف يمسكها فتقع، ولسه التحكم في الايد قليل قوي فمش عارف، ثم مره في مره يبدا يتحكم، بعد كده نديله قلم يكتب فيبدا بالراحه مش عارف يمسك القلم فيقع منه، يوم بعد يوم بعد يوم القدره على التحكم على الصوابع بتزيد، لدرجه بالك بعد كده لما تكتب على الكيبورد ولا اللي بيعزف على البيانو بيبدا الكنترول على الصوابع يبقى اعلى واعلى واعلى. اهو العقل كده بالظبط، اللي ما اتدربش ان هو يعمل كنترول يومي على عقله هتلاقي ايده عماله تعمل كده وهو مش عارف. يا ربي يا دكتور انا ايدي بتلعب، اول ما ادخل انام الاقي ايدي عماله تلعب، ما اتحكم فيها ازاي؟ زي ما بتحكم زي ما اتحكمت فيها زمان من صغرك، يوم بعد يوم بعد يوم عقلك بقى واخد اتدرب. يعني الوصلات العصبية اللي في خلايا المخ بقت متدربة ومبنية على ان ده تحت سيطرتي لا يتحرك الا بارادتي. كذلك العقل، لو انا دربت عقلي ان انا
مفيش حاجة اسمها فكرة تدخل كده لا امشي وراها لا انجرف اليها يوم بعد يوم، خلاص طالما مركز. لو انا عايز انام بعمل شات داون للافكار، بفصل او اركز في حاجة معينة واحدة، ثم اروح في النوم بهدوء وبصورة سريعة من غير ما ابقى متشتت في الافكار. نمرة 15 كثرة التسويف. ان انا دايما بسوف معظم حياتي والامور المهمة في حياتي عمال اسوف فيها كتير. خدها قاعدة، اذا كنت تسوف فاعرف انك انت لا تمارس التأمل، او بتمارس التأمل وفي التوقيت ده بقالك 4-5 ايام لا تتأمل. اول ما التسويف يطلع، اول ما ترجع تمارس التأمل تلاقي ذهنك بقى حاضر، وبقيت نفسك على طول بتحاول تنجز الامور اللي وراك وتعمل اللي عليك اول باول. فقدان الطاقة والحماس. لو انت دايما ليزي كده، كسلان، ما عندكش طاقة انك تتحرك، ما عندكش حماس انك تتحرك، اعرف ان انت مهم جدا تمارس التأمل. عدم القدرة على الابتكار والابداع او الانغماس في التبعية، ودي ركز معايا كويس قوي فيها. اول ما تلاقي نفسك بتقول، لو في فكرة طلعت لك وانت حاسس انها منطقية، انتبه، قمت قايل هو معقولة انا صح وكلهم غلط، ولقيت نفسك منساق لمعيار الجماعة، اعرف ان انت لا تمارس التأمل. عشان كده اللي بيمارس التأمل ذهنه بيكون حاضر، وحتى لو الناس بتعمل حاجات غلط طول ما هو رأى وأدرك وأبصر. واحنا في عامل بصائر، شوف عامل بصائر في حاجات رائعة ازاي، والتأمل عشان كده سبحان الله يعني قدر الله انه يكون في هذا العام. فلما البصيرة تشتغل الإنسان بيبدأ يبصر، ولما يبصر سيرى الخطأ ويرى الجحيم، فلا يمكن يقترب منه حتى لو كل الناس بيعملوه. واللي ما اتدربش على التأمل تلاقيه لازم يبقى فيه ناس عشان يحس انه مرتاح. عشان كده التأمل بيعلي الثقة، لأن دي من علامات عدم الثقة على فكرة. فاللي بيمارس التأمل وبصيرته حاضرة، خلاص أنا شايف إن في غلط فيه، حتى لو هم مش شايفين ماليش دعوة، أنا خلاص ده الصح وربي اللي بيحاسبني. فتلاقيه دايما واثق ثابت منطلق ايا كان الناس بيعملوا ايه او المجموع بيعمل ايه. 18 اذا كان نومك مقطع بلا راحة، يعني بتلاقي نفسك ما بتعرفش تنام نوم عميق مرتاح كده. خلي بالكم ان احنا معظمنا ممكن يصحى في النوم مثلا مرة او اتنين، يدخل التويليت او يبقى عطشان، لكن في بعض الناس يقعد ينام ويصحى ينام ويصحى 7-8-9 مرات في الليلة، وتلاقيه قايم مجهد ما ارتاحش في النوم. اعرف ان هو لم يمارس التأمل. طبعا بيكون في حاجات تانية زي الاكل غير الصحي او السكر بالذات بيعمل الحالة دي، او المنبهات اللي بتشرب قبل النوم. ولكن بصفة عامة حتى لو حد بيعمل اكل غير صحي بس محافظ على التأمل، التأمل فيه ميزة جميلة قوي، وانا حتى بقولها ان انا عشتها كتير، ان انا لو انا واكل اكل غير صحي وبعمل تأمل بنام نوم عميق وتقيل طويل، لأن جسمي بيكون عمال يستفيد من الطاقة اللي دخلت وينظف بقوة كل الغلط اللي معمول ده، فتلاقي النوم بقى تقيل وطويل وبطول جدا في النوم. لما الواحد يكون أكله صحي وبيمارس التأمل تلاقي النوم بتاعه ما بقاش طويل، ممكن 4-5 ساعات، ويصحى قمة النشاط وقمة الحيوية. وركز كده وتلاقي جسمه هو اللي مش عايز ينام، حتى لو قال اكمل نوم شوية مش عارف انام، خلاص انا صحيت وفايق. تتجافى جنوبهم عن المضاجع، ودي بتيجي بعد فترة من ممارسة كذا حاجة مع بعض، أكل صحي مع نوم في الليل في ظلام الليل مع الاستمرار على التأمل، وطاقتك تبقى عالية فتلاقي نفسك بسهولة بتعمل كده. 19 سرعة ظهور الشيخوخة وكبر السن. اللي بيظهر عليه الشيخوخة بسرعة وبتبان عليه معناها انه لازم يبدأ يمارس التأمل، لأن خدها قاعدة، ودي اللي قلت لكم هقولها بعد شوية او هقولها تيجي بعد شوية. كل ما كنت متسارع ورابط نفسك بالساعة، اعرف ان الشيخوخة تتسارع اليك. كل ما تكون مربوط بحالة الزمن والوقت وبسرعة ومستعجل ورابط نفسك بالساعة، اعرف ان انت الآن تتسارع في الشيخوخة. وكل ما كنت هادي ومسترخي وملكش دعوة بالساعة، انت مستمتع بالوقت ايا كان هو ايه، لغاية ما تصل للي انت عايزه او تحقق حاجة معينة، انت في حالة استمتاع يعني في هدوء وسكون، اعرف ان انت تتباطأ عندك اعراض الشيخوخة. لو خدناها من الناحية الطبية او البيولوجية، الانسان اللي بسرعة
اللي هو مستعجل او رابط نفسه بالساعه بيكون هرمون الكورتيزول عنده عالي، وده اكتر هرمون بيدمر الخلايا بسرعه وبيحرقها وبيخليها بسرعه تكون تتسارع الى الوفاة او الى الموت. كل ما تكون هادي مستكين في سلام، في حاله من الانر بيس او السلام الداخلي او الهدوء والسكينه، كل ما هرمون الكورتيزول بقى في ادنى حالاته، كل ما افرزت الاندورفينز بتاعت السعاده والاستمتاع بصوره كبيره. هضيف حاجه من عندي بقى تبقى 20. اذا كان احساسك بالالم عالي، فده معناه انك بتخزن طاقه سلبيه، معناه ان انت لا تمارس التامل وما بتعملش تفريغ بصوره كبيره. اذا كان احساسك بالالم قليل، خلي بالك، دي انا شارحها في كورس الطاقه بالتفصيل. الناس اللي بيمارسوا التامل، وخصوصا تامل الخلق وتنظيف مراكز الطاقه بقوه اللي هو متعمق في كورس الطاقه، واللي بيمارس اي نوع من التامل، لانك اصلا طول ما انت متامل انت عمال تفرغ بصوره كبيره، بس حاله الحضور وعيش اللحظه بتعلي الاندورفينز في الدم. الاندورفينز دي كانها مخدر عن الالم، ما بتحسش الالم. عشان كده لما نسوة يوسف كانوا شايفينه وبيتأملوا جماله، وده تأمل اهو، فصلوا عن العالم، بقى حاضر هنا والآن، ما شاء الله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك مركزين معاه، قطعوا إيديهم وما حسوش بالألم أو الوجع. عشان كده زمان الصحابة لما كان حد عاوز مشهور، لا أذكر اسم الصحابي، بس لما كان عاوزين يبتروا رجله عشان كان فيها مرض ولازم يتم بتر الرجل، قال لهم انتظروا لما اكون بصلي وساجد، وانا في السجود بعد شويه كده اقطعوا رجلي، لانه بيبقى في حاله خشوع واتصال رائع بالله. فالاندورفينز الممتعه جدا بتكون في الدم، واللي بيمارس التامل بقى له فتره عارفها كويس قوي، بيقدر للحظه يديله بس 3 4 دقائق يوصل الحاله دي، بيبقى حاله من الاتصال العالي تخليه من راسه حتى اصابع الاقدام سعيد مستمتع بلا أي شيء في الخارج، متصل بالله بصورة كبيرة. هذه الحالة من السعادة بتخلي الاندورفينز في الدم تبقى في أعلى حالاتها، وبالتالي الألم بيكون في أقل حالاته، وده اللي حصل معهم بصورة كبيرة. أهم الأشخاص، يلا ده هنا شوية مفاجآت كده حلوة، أهم الأشخاص اللي بيمارسوا التأمل. أنا قلت لكم اللايف اللي فات معظم الناس نايمين، زي مقولة سيدنا علي: الناس نيام فإذا ما ماتوا استيقظوا. وقلت ان اللي بيركز في اي مجال بينجح، فاللي بيمارس التأمل في اي مجال حتما هتلاقيه من المميزين جدا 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 على مستوى المجال وعلى مستوى العالم. فتعالى كده خد نظرة، طبعا هم كتير جدا، فانا تعمدت ان انا اخلي بس على الاقل 7 من اسماء المشاهير من العلماء. مين من العلماء اللي بيمارسوا التأمل؟ واحد ألبرت أينشتاين، ده اصلا بتأمله كان بيجيله افكار والهامات مجننه العلماء لغايه النهارده، لان كان بيبقى قاعد في البيت بيتأمل وتجيله افكار يكتبها ويحط النظريات بتاعته. نيكولا تسلا العبقري اللي قدر يعمل حاجات مذهله لدرجه ان هو في حواليه بعض الحاجات الغريبه اللي تشوب اختفائه، واختفى بطريقه غير معروفه، وللاسف معظم ابحاثه مش موجوده من كميه، يعني معظم اللي احنا عايشين فيه الان، الانترنت، الواي فاي، كل الحاجات اللي احنا اللاسلكي والكلام ده كله من اختراعات نيكولا تسلا بالتاملات اللي كان بيتاملها، فتجيله افكار يقوم ينفذها ويعملها بصوره كبيره. كارل يونغ عالم النفس السويسري الشهير، رينيه ديكارد فيلسوف الفرنسي المعروف، يوهان جوتا الشاعر الأديب اللي عندنا في مصر معهد جوتا، هذا الأديب الرائع جوتا يمارس التأمل. اوبنهايمر اللي تأمل وطلع القنبلة الذرية الله يسامحه، وقدر يكتشف هذه القنبلة مدمرة، لأن التأمل بيخليك تطلع حاجات في حسب اللي انت مركز عليه بتجيب من الآخر. فلأنهم كانوا عاوزين يعملوا قنبلة مدمرة أقوى من كل القنابل، تأملوا وصلوا للأفكار اللي لما مشي وراها عمل القنبلة الذرية وأصبح أبو القنبلة الذرية. هيربرت بنسون، وده من أشهر أطباء جامعة هارفارد، وعامل أبحاث كتير وعامل تدريبات وحاجات رائعة في التأمل، وهو من أشهر أطباء جامعة هارفارد. دول العلماء، أنا اخترت 7. الفئة الثانية رجال الأعمال اللي بيمارسوا التأمل. واحد ستيف جوبز مؤسس شركة أبل، وكان بيمارس التأمل بصورة كبيرة. إيلون ماسك ده من أكبر المتأملين ويمارس التأمل بصورة رائعة. أوبرا وينفري المذيعة المشهورة وسيدة أعمال كبيرة وعندها مئات الشركات اللي فيها نجاح رائع. جاك دوروسي مؤسس تويتر وسكوير.
بيتر ثير المؤسس المشارك لباي بال. ريتشارد برانسون مجموعة فيرجن وطيارات فيرجن وشركات فيرجن. جون ماكي شركة هول فودز في أمريكا، اللي عايش في أمريكا عارف في شركات كبيرة جدا اسمها هول فودز، وأنا عن نفسي لما بروح هناك بحب أجيب من عندهم الأكل الصحي والأكل الأورجانيك العضوي. فهول فودز صاحبها من يمارس التأمل. طيب ده من رجال الأعمال. طب من الرياضيين مين بيمارسوا التأمل من الرياضيين؟ مايكل جوردن أسطورة كرة السلة الأمريكي. كريستيانو رونالدو أسطورة كرة القدم بيمارس التأمل. ليونيل ميسي أسطورة كرة القدم بيمارس التأمل. محمد صلاح أسطورة كرة القدم العربي بيمارس التأمل. ليرون جيمس نجم كرة السلة الحالي بيمارس التأمل. توم برادي لاعب كرة القدم الشهير. وسيرينا ويليامز لاعبة التنس الأمريكية الشهيرة. شوف كل الأسامي الكبيرة في المجال بتاعهم تلاقيهم بيمارسوا التأمل وبيتكلموا عنه. وأنا سمعت صلاح بنفسي في أحد لقاءاته في أحد اللقاءات كان بيتكلم عن التأمل اللي بيمارسه. من الفنانين عمرو دياب بيمارس التأمل. ليوناردو دي كابرو بيمارس التأمل. جيم كاري، مادونا، كيت وينسلت، أصالة نصري، منى زكي، هند صبري بيمارسوا التأمل وبيتكلموا عنه في حلقاتهم. ويعني ناس كتير، بس أنا اخترت 7 من كل مجال عشان تبقى مدرك الناس دي ما انتحرتش اهي، ولا عملوا مصايب، ولا حياتهم خربت، ولا كل اللي بيتقال كذبا في حملات الترويج ضد التأمل حصل لهم. يعني خلي بالك، أنا بأكدها زي ما أكدتها المرة اللي فاتت، التأمل بقيادتك هو عدو الشيطان رقم 1، لأنه بيخليك في قمة النجاح، في قمة التركيز، في قمة الانتباه. محدش يضحك عليك، محدش يقودك، دايما متأمل متبين، دايما بصيرتك عالية. فلازم الشيطان يستخدم طريقته المثلى الأزلية وهي التخويف عشان يخليك تخاف. فانتبه، لأن نسبة كبيرة تتعدى 80% من قمة الناجح أو قمم الناجحين في العالم في أي مجال هتلاقيه بيتأمل، وتأمله هو اللي قاده يطلع أفكار مختلفة في المجال بتاعه عشان يكون من المتميزين. والآن جينا للفقرة الجميلة اللي كلكم منتظرينها، وهي السحب على الجوائز. احنا النهاردة لأن يعني كورس التأمل يعني ما شاء الله أعداد المشتركين فيه فاق كل الكورسات اللي فاتت قبل كده، فلقينا هيكون مجهد جدا ان انا اخلي الفريق يقعدوا يعملوا ورق ويقصقصوه والكلام ده. فعشان ما يبقاش مجهد عليهم قررنا ان احنا نخليه ديجيتال. ده هيبقى يعني كمبيوتر 100% انتقاء عشوائي. فهنعمل انتقاء عشوائي والكمبيوتر كل اسماء المشتركين متسجله فيه، وهنبدا بعد شويه نعمل سبيننج كده علشان نختار مين اللي هيفوز وهيطلع اسمه ونتواصل معاه. وهنختار 5 النهارده بمشيئه الله. خلينا مستعدين يا شباب؟ يلا اديني الشاشة كده. بسم الله. انا بحب اللحظات دي قوي. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا كده كل الاسامي متسجلة، وخلال 6 ثواني الكمبيوتر هيختار شخص من الفائزين. بسم الله. فاطمة الحاج احمد، الف مبروك يا فاطمة. فاطمة الحاج احمد هيبعتوا لي الان رقمها. فاطمة الحاج احمد، لما تبقوا جاهزين يا شباب ابعتوا لي الرقم هنا. ألف مبروك يا فاطمة، وربنا يا رب يجعله دايما بالنفع عليكي. أنا بحب دايما أقدر الناس اللي هم السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. دايما الأوائل لازم يكونوا مميزين. أنت استفدت من الدورة واستفدت من المعلومات بتاعتها، ولكن تقديرا لأنك من الأولين إن شاء الله تستفيد معنا بهذه لا، ما تيجي تبعتي لي بلس عشان نتصل على طول. ثانية واحدة، أنا كده هعمله بلس. بسم الله. هعملها أنا من عندي، بس دايما ابعتوا لي بالبلس. فاطمة الحاج أحمد هتصل بيكي الآن. بسم الله. يا أستاذة فاطمة. أهلين يا دكتور. يا أهلا، أنت معانا على الهواء دلوقتي؟ أنا معكم على الهواء، بس شفت اسمي ما صدقتش، مش معقول. ما شاء الله عليك. الله
شفت لا ثانيه واحده، واول واحده فازت اهو، شفتي بقى. انا مش قادره اصدق، مش قادره، مش معقول. ربنا يوفقك يا رب دايما كده. احكي لي اخبارك ايه في كورس التأمل دلوقتي؟ والله انا وصلت لحد شفت الاعراض اللي كويس، ممكن تطلع، حلو. بالمحاضره اللي بعديها. طيب قولي لي انت إيه، واخده ايه في كورسات الاكاديميه اصلا دلوقتي؟ انا فعليا بصراحه انا يعني ما كانش عندي امكانيه اني اشترك، كنت دائما اتابعك على اسعد، يعني انت ما خدتيش على الكورس المجاني. التأمل بس، صح كده؟ بس هذا السلام، الوحيد اللي يا سلام تشجعته يا خالص. سلام، انا والله من مبارك. زمان بستناه بصراحه. مبارك عليك، ربنا يحميك يا رب، وبالخير والبركه دايما عليك كده. كل كورسات الاكاديميه معاكي، الحاليه واللي هتنزل بعد كده كمان ان شاء الله الله يا مدى رب الحياه يخليك. بمشيئه الله. بس خلي بالك، الله يخليك. معلومه مهمه، ما تستعجليش، هتبقى معلومات كتير قوي. خديها انا مش خطوه، حمل المعلومات اه مره واحده. خديها خطوه خطوه كده وبالترتيب، وخلي ما بين كل كورس والتاني على الاقل شهر او 2 تطبيق. الله يخليك. اكيد طبعا، اكيد متفقين؟ هذا الشيء انا يعني لانه حسيت حالي بعد يصير علي ستريس بقدر، ربنا يحميك يا فلازم رب. شوي شوي على اساس انه الواحد يشرب المعلومات ويفهمها. قولي لي انت منين يا فاطمه؟ انا من الاردن. من الاردن. انا سامع ان حواليكي اولاد، حضرتك متزوجه، عندك اولاد؟ والله بنتي بنتي ولد. ربنا يبارك لك فيها يا رب، وان شاء الله يجعلها قرة عين لك دايما يا رب، ويسعدك انت وزوجك دايما يا رب. الف الف مبروك مره تانية، وانا سعيد. انا عارفه سعادتي انك ما خدتيش كورس قبل كده، سعاده رهيبه. ربنا يحميك يا رب. والله يا رب ما شاء الله. وربنا فعلا بالخصوص. صدقت الله فصدقك الله. ربنا يحميك يا رب. الف الف مبروك. الحمد لله. شايفه كل الناس بيتفرجوا عليكي وسعداء ازاي، مبسوطين ما شاء الله. الطاقه دي طاقه رهيبه، بسم الله ما شاء الله. ربنا يحميك يا رب. الف الف مبروك. مع الف سلامه، مع السلامه. ما شاء الله. لا قدر. انا بستمتع بالحاله دي. ربنا يحميك يا رب. يلا تاني، بسم الله. الفائز الثاني. سبع ثواني، 6 ثواني يا ترى مين؟ 5 4 3 2 1. بسم الله. فاطمه، اوريك عشان مش شايف كويس. كشغري ايه؟ كشغري. فاطمه كشغري. يا استاذه فاطمه كشغري، استعدي، هيبعتوا لي رقمك الان وساتصل بيكي بمشيئه الله. فاطمه كشغري. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف. ده شكل فاطمات هم اللي هيفوزوا النهارده ما شاء الله. الفواطم. فاطمه كشغري، ألف ألف مبروك عليكي، إن شاء الله بالنفع والخير دايما عليك يا رب. يعني حد كان باعت لي بيقول لي طب والناس اللي فازوا بدورات الأكاديمية كلها كده، مش ده هيبقى يعني مش هيبقى بينفق؟ ما هو في نقطة مهمة أوي، مش كل الإنفاق يعني لازم يكون مادي. بمعنى في إنسان ممكن يكون بينفق ألم ومعاناة، في إنسان بينفق جهد بدني وعمال يبحث ويدور وصادق مع ربنا بجد، فربنا ممكن يقوم مديله، ركزوا معايا كده، يقوم مديله فجأة مبلغ كبير، يجيله فكرة يبدأ يعملها، تلاقي المبلغ عمال يكبر ويكبر ويكبر، فبقى عنده مبلغ مادي يقدر يشترك فيه في الكورسات. ممكن حد كمان يقوم جاي له الكورسات من غير المبلغ، هو بقى لما ياخد الكورسات لو ما انفقش في التطبيق وفي الجهد مش هيستفيد، لو انفق جهد وتطبيق هيبدأ يستفيد. فهي معادلات ما تقدرش تكون حاكمها بحاجة واحدة بس. يعني أنا عندي دايما قناعة كده، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. فأحيانا بعض الناس، ركزوا معايا، بينفق من اللي هو بيحبه عشان يزيد، بيحب الفلوس فينفق فلوس يزيد، بيحب الخير فينفق خير فيزيد، يحب اللبس، يحب كذا، يحب الاحترام فينفق احترام عشان يزيد. ولو هو ما أنفقش بإرادته سيؤخذ مما يحب عشان يبقى إنفاق من عمره، من صحته، من عافيته، خسارات مادية، هيبدأ ينفق برضو عشان يتعلم ويستفيد. فانت هتنفق فخليها بإرادتك عشان تكون انت اللي محدد هتنفق ايه، بدل ما تكون انفاق مش بإرادتك علشان يكون بألم او معاناة. في ناس بينفقوا وجع، بينفقوا ألم، بينفقوا مرض، وبعد كده ينفقوا عليه أمراض وفلوس كتير عشان يبدأ يستفيد ويتعلم. وبالتالي انتبه بالله عليك
من الحته دي. طيب قلنا فاطمه من السعوديه، خلاص ده رقمها اهو. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. عملت لي ريجكت يا استاذه فاطمه، هكلمك تاني. بسم الله. طب ممكن تبعتوا لها واتساب بلغوها ان انا هتصل بيها؟ ساعات لو رقم امريكي بيتخضوا، فكروا حد بيعاكس او حد من اللي بيعملوا شكلها اصلا مش معانا في اللايف يا فاطمه. طيب ابعتوا لها، ابعتوا لها، عرفوها. يلا نختار حد تاني. بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. 8 7 6 5 4 3 2 1. سلافة سعيد، انا قريت صح؟ الفونت صغير قوي كده مش مخبرينه كده. يلا سلافة سعيد، استاذة سلافة سعيد، استاذة سلافة سعيد، الف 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 مبروك عليك يا استاذة سلافة، وان شاء الله بالخير دايما وبالنفع عليك دايما يا رب. ناس كتير كمان من مش مدركين موضوع الانفاق ده، وبالله عليكم انتبهوا عليه. ان انا هعيد الجملة تاني، الانفاق هيحصل عشان اتطور. خلاص، اما اني اخليه بارادتي او يحصل غصب عني. بارادتي يمكن بحب الايه اللي بتقول ايه، لينفق ذو سعة من سعته، ودي من ضمن الايات اللي غيرت لي حياتي. ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. يعني حتى لو الرزق عندك مقدر يعني ضيق يعني او قليل، انفق من اللي عندك، انفق معلومات، انفق جهد. انت ماشي في الشارع مثلا لقيت حد مش قادر يشيل حاجه، فانت رايح تشيلها عشان تساعده بوعي ان انا يا رب انا بانفق من القوه اللي عندي، هي انا بساعد ماما، بساعد اخواتي. وكل ما انفقت على المقربين كل ما درجه الجزاء والاستحقاق بقت اعلى. لان للاسف بعض الناس بينفق على الناس البعيد ومش بينفق على المقربين، فكل ما انفقك على المقربين بقى اعلى، كل ما درجة افادتك بقت اعلى واعلى. كانت فاكره احتيال فاطمه؟ طيب ثانيه واحده، مش بقول لكم كانت فاكره احتيال؟ طب طلعوا لي يلا سلافه. ده انت مش معانا على الهوا بقى، الناس كلها شافتك وانت بتقفلي عليا مرتين، شفتي بقى؟ معلش الله يكرمك دكتور. يا اهلا يا استاذه فاطمه، يا اهلا بيكي، اخبارك ايه؟ الله يكرمك والله، معلش والله انت عارف حضرتك. انا عارف، انا حتى قلت شكلها قفلت عليا، فاكره ان في بعض المحترفين بيستخدموا ارقام من امريكا، فانا عارف، انا عارف. يعني اول ما قفل قلت اوبا، شكلها فكرتني حد منهم يعني. اولا عايز اقول لك الف، شفت ثاني مره اتصال قلت لا في حاجه. الف الف مبروك عليكي، انت فزتي معانا في السحب بكل دورات الاكاديميه هديه مع مدى الحياه، الدورات اللي موجوده والدورات اللي هتنزل كمان بمشيئه الله. الله يكرمك الله يكرمك، انا سعيده والله. يعني انت حضرتك في نفسك تكلمني ده الله يبارك فيك، ربنا يحميك يا رب. انا دايما كده بعمل ايه عشان اعود الناس ان هم يكونوا من السابقين ويكونوا من الاوائل في معظم حياتهم. فبمجرد ما اطلق كورس بنستنى كده الفتره الاولى من اطلاق الكورس، وبعدين بنختار 5 او ساعات بنختار 5 ساعات، 3 كنا خليناها 5 اشخاص ان هم يفوزوا بجائزه كبيره تقديرا ليهم على ان هم يكونوا من الاوائل. ربنا يحميك يا رب. قولي لي كده اخبار النتائج ايه مع تطبيق الدورات؟ لا الحمد لله، بس عشان بص اكون امينه مع حضرتك. ايوه كوني امينه. كنت امينه، بس هي خجوله جدا يعني، هي حاطه نمرتي انا، بس هي بتمدح دورات حضرتك جدا جدا جدا. مين تاني كده؟ نصنا مصري. مين؟ هي اختك. يعني اختك هي اللي مشتركه وحاطه رقم. هي مشتركه، هاتيها لي، وحاطه رقم، هاتيها لي. بشوفها وهي وتعمل. طب هاتيها لي، هاتيها لي، هاتيها لي. اسمها ايه؟ سلام عليكم. خجوله مين؟ هاتيها لي. قول لها تعالي. خجوله ده انا هموتها. تعالي انا هاتيها لي هنا. الخجوله قال قول لها الغي الهديه.
الهجوله. قولي لها لو ما ردتيش هلغي الهديه. ايوه السلام عليكم. خجوله مين؟ اسمك ايه الاول؟ فاطمة أمين. فاطمه. نعم. واللي رد عليا واختك الثانيه اللي رد عليا اسمها ايه؟ نجلاء. يعني انت فاطمه وحاطه رقم نجلاء. يا اهلا يا فاطمه، اخبارك ايه؟ الحمد لله. يا فاطمه في حد بيطبق كورسات يبقى خجول كده يا فاطمه؟ هزعل منك. طب ممكن اطلب طلب ما تزعلينيش أوكي. عشان تكسري حاله الخجل دي؟ ممكن؟ ممكن. بتعرفي تزغرتي لا. خالص؟ ولو زغروطه كده حتى بايظه كده حتى؟ ما بعرفش. انا ما بعرفش بس والله كده حتى كده يعني انا ما بعرفش اهو. يلا هاتيها كده بالشبه. قولي يلا بسم الله كده وانا قدها وهاتيها بالشبه. يلا بسم الله. والله ما بعرفش. يلا هتيجي، مش حاجه اسمها ما اعرفش، هتيجي. يلا جربي. ما بعرفش والله. طيب غمضي عينيكي. انت واخده كورسات ايه؟ ليه يا فاطمه واخده كورسات ايه؟ ده انا شكلي هخنقك يا فاطمه. ماخذة قوة الكلمة والتفكير حلو. واختراق المجال. طب اسمعيني بقى كده، اسمعيني. طاقة الحيوية. غمضي عينيك يا فاطمه. تخيلي كده، انت كده عقلك مسك في ان انا مش قادره. حلو. عايزك بقى تغيري الكلمه، قولي انا هقدر. أنا مش هقدر. بمشيئه الله هقدر. بمشيئة الله هقدر. وهجيبها بالشبه، مش لازم تكون مظبوطه. وهجيبها في الشغل. شوفي نفسك بتعمليها كده غلط والناس بتضحك واحنا بنضحك وعادي. وتخيلي الناس قالت ايه ده ما بتعرفش تزغرط، اعوذ بالله، برضو عادي. مش فارق معايا الناس. المهم ان انا دلوقتي بحاول محاولة وحطيتها هدف وهنجح فيها. يلا فتحي عينيكي بقى واديني الزغروطة الحلوة. مش عايزة اكون مظبوطة. لا مش كده. ايوه هتيجي اهي. الله اكبر. بدأت تحبي اهي. هتيجي. شوفي انا هعملها ازاي. ايا كان. يلا ايوه كده. اعلى كمان شوية بقى. بس اولا الف مبروك يا فاطمه، ربنا يبارك فيك يا رب. هسالك سؤال. شوفي لما عملتيها الخجل راح فين؟ اختفى، صح؟ هتلاقيه بقى اقل بكتير من الاول، صح ولا غلط؟ عايزك بقى انت كده خدتي هديه كل كورسات الاكاديميه. عاوزك بمجرد ما نقفل تروحي على كورس الثقه التامه وتطبقيه. الله يخليكي. ماشي؟ مشتركه في دكتور كمان. ده انا هخنقك. كل شيء ما عدا علاقات كلام عن العلاقات؟ ما عدا العلاقات والقوة الجسد بس المخ. والله هزعل منك. كل شيء. لا ممكن بقى ركزي معايا كده عشان انت كده هتزعليني منك. طب الاول عشان ما اكون يعني دقيق في الحكم، قولي لي كده ايه التطور اللي حصل في حياتك لما خدتي دورات؟ انسي موضوع الخجل دلوقتي. اقوى. يعني كنت حابسه نفسي في البيت تقريبا، اخاف اخرج، بحيث اخرج واحب اتكلم مع الناس. يعني الحمد لله في تطور بس لسه ما كملتيهوش. طب حلو ممتاز. ايه تاني؟ يعني دخلت علم الاكاشك بعد دورات اكاشك، بس لسه ما اشوف يعني عين الثالثه يعني الان يعني لسه ما اشوف زي ما يقول بعض الناس. يعني انا عندي ملاحظات عليه بس ما علينا. ايه تاني؟ خرجت نفس قوية أقوى من أول، يعني أقدر أدخل أي مكان عادي لوحدي. في أول كنت طيب هعيد لك الجملة تاني. يعني إذا فاطمة لما خدت الدورات كانت حابسة نفسها، ما كانتش بتخرج خالص، بدأت تخرج وبدأت تمارس الحياة بصورة عادية، صح كده؟ طب ركزي معايا كده وركزي في اللي هقوله وشوفيه بعقلك. غمضي عينيكي. يعني فاطمة كانت تحت الصفر بكتير، يعني سالب 70 مثلا، سالب 80، مش عارفة تخرج، مش عارفة تتعامل مع الناس. دلوقتي طلعت من سالب 70 قعدت تقرب لسالب 30 سالب 20، بقت بتخرج بس لسه شوية، لسه بتتكسف، فهي لسه سالب 20، صح؟ ومفكرة نفسها عملت إنجاز كبير، يعني لسه ما وصلتش للطبيعي، صح؟ فخلي ده في عقلك. الله يخليك عشان ما تتخدعيش زي ما قلنا اللايف اللي فات، انا زي الفل، انا عامله انجاز كبير، وانت اصلا لسه ما وصلتيش للطبيعي. وتحطي خطتك كده وابداي من قوه الكلمه والتفكير تاني.
معايا؟ عشان الافكار اللي بفكر فيها ان انا مش قادره، ان انا مش هينفع، وشكلي قدام الناس، كل ده لما يتكسر مع قوه كلمه التفكير مع الثقه بمشيئه الله يتحسن ان شاء الله. حلو كده؟ سعيد بيكي جدا، ربنا انا يحميك يا دكتور رب. يعني انا مواليد 82 واليوم تخرجت من الجامعه من 2005. حبست نفسي الين دحين، تخيل، من 2005 من يوم ما تخرجت الين دحين من لا وظيفه ولا شيء. 2005 ما بس من بتخرجيش؟ بعد يعني نادرا لا وخايفه لانه في خوف رهيب. في اول كورونا تعرفت عليه، يعني بعدها الحياه بدات يعني انا طيب قعدت ربنا سنين حبيبتي في ربنا الخوف. يحميك يا رب. لا يعني الفترة دي كلها لازم تكسريها كده، وابدأي خطي خطة. شوفي نفسك انت كنت تحت الصفر كتير، قربتي من الصفر. كثير مهم تبقي شايفة ان انا لسه تحت الصفر. المهم ان انا اكون بطبق فوق الصفر بكتير، مش تحت الصفر. معايا؟ عشان ما تتخدعيش وعقلك يقول لك الله انا زي الفل، انا كنت فين وبقيت فين، انا كده كويسه، وافضل قاعده مكاني وانا تحت الصفر لسه. ماشي كده؟ يلا، عايز اقول لك ان مكالمتي دي هتكون ملهمه لناس كتير جدا. ربنا يحميك يا رب، والف الف مبروك مره تانية. يلا سلام عليكم، مع الف سلامه، مع السلامه. يلا سلافه، بسم الله. سلافه سلافه سلافه. سلافه من السعوديه ومقيمه في بريطانيا، بسم الله. يعني طب انتوا حاطين الرقم السعودي ليه بقى لما هي مقيمه في بريطانيا؟ طيب هي حاطاه، طب خلاص هكلمها بقى، هيبقى رومينج. معلش يا سلافه، بسم الله. يا سلافة يا سلافة، رد يا سلافة. المفروض ان هم عندهم دلوقتي الساعة كام؟ يعني 7 8 مثلا. ما انترنتش 6. ماشي خلاص، ما كده يبقى واضح. المشترك طيب الذي تحاولون الاتصال. هجرب مكالمة تاني كده ولا تبعتوا لها واتساب؟ هجرب تاني، تبعتوا لها واتساب. بسم الله. طيب على ما سلافة ترد، يلا. ماشي حلو. شوفوا لي يلا كده مين تاني. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. 8 7. بسم الله. 4 3 2 1. أفنان علي. أفنان علي. أفنان علي، ألف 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 مبروك يا أفنان. اسمك حلو يا أفنان، ربنا يجعل كل حياتك مليانة تفانين وأفنان وفنون ومخمخة وإبداع وابتكار دايما يا رب. أنا عندي لسه بيرن ولا بيتهيألي ولا أنا صوتي؟ طيب بس مين اللي بيرن؟ حد ما عندكم بيرن يا شباب؟ أفنان، لقيتوا رقمها ولا لسه؟ سيرش كده بسرعة تغير رقمها. يعني أنا ببقى سعيد جدا باللحظات دي، وبأكد تاني على كل الناس اللي فازوا، ما تخليش زحمة المعلومات تنسيك أهمية التطبيق، ودايما خلي فيه مسافة كده وفرق ما بين كل كورس والتاني على الأقل شهر أو 2، عشان تكون شربت معلومات وطبقتها ثم تنتقل للي بعده وهكذا. اللي بياخد كورسات كتير من غير ما يكون مدي حق بصدق كده للتطبيق ما بيجيبش النتائج المرجوة. فربنا يحميكم يا رب وتلاقوا أعلى النتائج بمشيئة الله. طيب لقيتوا رقمها ولا لسه؟ أفنان بعتيولي. طيب بسم الله. أفنان، هو شكل السعودية مكتسحة ما شاء الله. بسم الله. أفنان علي. شوف كده صوتها يبقى عالي، يبقى كويس كده ولا لأ؟ بسم الله. رد
ردوا يا ولاد الذين آمنوا. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب أفنان كمان مش بترد. بسم الله بسم الله. أفنان ردي يا أفنان. أيوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرقم بيخليهم يتخطى. طب ابعت لها واتساب بسرعة كده. المشكلة إن السعوديين كتير بيجي لهم أرقام من بره بتكون ناس بينصبوا أو بيسرقوا كده، فلما يلاقوا رقم غريب بيتخضوا أو ما بيردوش عليه. طيب يبقى احنا كده عندنا سلافة وأفنان لسه ما ردوش صح؟ طيب بسم الله. سلافة وأفنان لسه ما ردوش. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب شوفي لي كده مين فيهم رد، وممكن ناخد اسم تاني لغاية ما يردوا. يلا طلعوا لي اسم تاني يا شباب. احنا كده خدنا كام واحد؟ ده الخامس. طب يلا. بسم الله. 8 9 5 3 2 1. ندى المالكي. ندى المالكي. ألف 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 مبروك يا ندى. ألف ألف مبروك، ربنا يوفقك يا رب إن شاء الله. وألف ألف ألف مبروك، فزتي معانا بكورسات أكاديمية عمارة مدى الحياة. الكورسات اللي موجودة حاليا والكورسات اللي هتنزل بعد كده على الأكاديمية مدى الحياة بمشيئة الله. وألف مبروك يا ندى. بعتوا لي رقمها كده وشوفوا لي السلافة و نقولها سلافة ومين تاني اللي مردش؟ أفنان. أفنان خلاص أوكي. طيب بسم الله. تقفلي السكة في وشي يا أستاذ أفنان الله يسامحك كده. لا أنا أخبارك إيه؟ لحظة دقيقة، اسمك دكتور أحمد؟ أيوة أنا هو بشحمه ولحمه. وشفتي قفلت السكة في وشي إزاي؟ أول ما تقولي السلام عليكم تقفلي السكة في وشي كده، أنا زعلان منك. يا أخي والله إني آسفة. لا متفاهم. أخبارك إيه؟ عاملة إيه في هذه الدنيا الجميلة؟ والله الحمد لله كل شيء. أنا من أشد معجبينك ومعجبة علمك ودوراتك، وكل دورة تنزلها ماخذتها. ربنا يوفقك دايما يا رب. بصي بقى، أنت فزتي معانا النهارده دلوقتي بكورسات الأكاديمية كلها اللي فاتت واللي جاية مدى الحياة بمشيئة الله. الله يسعد هالوجه، مرة شكرا جدا. وربنا يوفقك يا رب. والله قاعدة أسلف وأتنافس، لكن الله يسعدك يا رب. ربنا يحميك يا رب. قولي لي كده أخبار نتائج التطبيق معاكي إيه؟ والله زي الفل والله، خصوصا التغيير حصل لي بعد دورة اختراق الميزان الطاقي. ممتاز. إيه اللي ملموس حلو كده حصل تقولي لي عليه كده تبسطيني كده؟ للأمانة مكان كنت أبغى أزوره من زمان وزرته.
كويس. يعني هذا الشيء كان مرة يعني كثير من جوا تغيير في الوعي جدا. ممتاز. وعملتي الاسبوع التمام بتاع الرساله ولا لا؟ لا عملت كامل صراحة. وطلعتي القيم بتاعتك ومشيتي في الرساله؟ يس. طيب ربنا يوفقك يا رب ان شاء الله، اسمع عنك كل خير كده واشوف نتائج حلوه بقى كبيره بمشيئه الله. نصيحه بس الله مهمه يسلمك. كده، كده هيبقى عندك الكورسات كتير، فعايزك ما تبقيش مزحومه مع الكورسات، حطي خطه وخلي دايما ما بين كل كورس والتاني على الاقل شهرين تطبيق بمشيئه الله. تمام الله يعطيك الف عافيه. والف الف يسعدك مبروك. البلاد والعباد. الله امين يا رب، يسعدك يا رب. ولك مثل دايما يا رب. اشكرك. السلام عليكم. شكرا العفو. مع مع السلامه. مع السلامه. كده افنان سلافه خلاص ولا لسه؟ طيب طلعتي لي ندى. ممتاز. ندى ده رقم بريطاني 44. طيب بسم الله. This is the Talk Mobile voicemail service for 078. يا ندى ردي يا ندى. طب برضو بعت لها واتساب كده عشان بسم الله. This is the Talk Mobile طيب. voicemail service. كده احنا خلصنا الخمسة، في 2 ما ردوش. يلا حظهم بقى، ناخد 2 كمان. يلا هاخدهم، بس هاخد 2 كمان يبقوا 7. يلا اديني كمان 2 بس ردوا والا. يلا بسم الله، ناخد كمان 2 ان شاء الله كده. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا حظكم حلو مشيئة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. 5 4 3 2 1. بسم الله. كوثر نون دي ولا همزة؟ الكارتات. كوثر الكارتات. يلا ابعتوا لي بسرعة رقمها كده. ما شاء الله كوثر الكارتات. يعني بصوا بقى عشان ايه، انا نسبة الأولاد بالنسبة للبنات على الأكاديمية، البنات أكتر بكتير جدا، فالعشوائي ده مطلع طبعا أكبر نسبة للبنات. الولاد انتوا حظكم بقى، عايزين بقى ولد يطلع كده، ربنا يسهل الأخير ده يطلع ولد إن شاء الله. كوثر، عندنا كوثر لسه ما ردتش، وعندنا سلافة صح كده؟ كوثر وسلافة. بسم الله الرحمن الرحيم. كوثر ثم سلافة. بسم الله. ردت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايه؟ في حاجة غلط في الرقم؟ رقم مين؟ ده رقم مين ده؟ ده كوثر. طيب خليني اشوف، ده شكله فرنسا الرقم ده كده. خليني اشوف كده. بسم الله. شكله فرنسا. طيب طب شيلي 3 كده وابعتولي تاني معلش. الأستاذة كوثر صح كده؟ طيب بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. أيوة. بسم الله. يا أستاذة كوثر. 07 64 42. انا ماليش فرنساوي خالص، يعني اخر في فرنساوي كاتغ لقيتها دي اللي فهمتها، والباقي كله ما فهمتوش. كاتغ، عارفين النكته اللي دايما بقولها وهتضحكوا برضو، اللي هو اخرها او. قال لك واحد كان مسافر باريس، فحد قال له يا عم لغه فرنسيه سهله جدا يا عم، اي حاجه اخرها او. قال له بتتكلم بجد؟ قال له او اي حاجه او خلاص في الاخر. فسافر هناك ودخل مطعم كده،
فبيقول للراجل اول ما شافه 07 شغو. اول ما شافه قام قايل له انا عايز طبق رزو وحته لحمه وشويه شربو. قام قايل له بردو؟ قال له لا يا عم سخنوه. انا قلتها 50 مره ولا مش هضحك اموته. اضحك. طيب بسم الله. مين تاني كده يا جماعه؟ لسه سلافه ولسه مين؟ كوثر ما ردتش وسلافه ما ردتش. افنان ردت؟ افنان ردت خلاص. ندى لسه ندى ما ردتش وكوثر. سلافه ايه يا رندا؟ سلافه ردت؟ انا لخبطت كده. يبقى لسه سلافه وندى وكوثر. بسم الله. ناخد حد تاني ولا ايه؟ يلا ادينا حد تاني. يلا بسم الله. بسم الله. بسم الله. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. كروان خالد. يا سلام على الاسامي العسل. الاستاذه كروان خالد. طلعوا لي رقمها. كوثر ايه؟ كوثر من العراق؟ لا هي فوق كوثر. كروان وكوثر الاثنين ماشي حلو. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يا كروان. ايوه ده رقم عراقي. بسم الله الرحمن الرحيم. الرقم المطلوب غير صحيح. غير صحيح. رجاء التأكد من الرقم وإعادة انت حاطه رقم مش صحيح عندنا في الأكاديمية. ايه؟ اتصل على سلافة. طيب شوفي لي كروان كده. سلافة. طيب بسم الله. ادي سلافة. يا هلا والله. أهلا فيك. أستاذة سلافة أخبارك إيه؟ يا هلا وغلا. ماني مصدقة قاعدة ألف وقلبي مرة يدق. لا ريلاكس كده، احنا متأملين. ريلاكس. ريلاكس. ربنا يهديك. أولا ألف والله ربنا يحميك يا رب. أولا بحب أقول لك ألف مبروك. أنت معانا على الهوا دلوقتي وفزتي معانا بدورات الأكاديمية كلها مدى الحياة مجانا، اللي موجود في الأكاديمية واللي هينزل بعد كده إن شاء الله. الله يسعدك. شكرا كثير. شكرا لك. ربنا يحميك الله لا يا رب يحرمنا منكم ويوفقك دايما يا رب. احكي لي كده أخبارك إيه مع الكورسات والتطبيق؟ والله هي الحمد لله كل شيء الحمد تمام. لله. وفي تغير الحمد لله للأحسن بحياتي، خصوصا السلام الداخلي والهدوء، ومرة الحمد لله يعني النتائج واقعية فعليا. ربنا يحميك يا رب. احنا اللايف صح؟ احنا على اللايف طبعا، كل الناس سامعاكي. اوكي. انصح الجميع بالاشتراك في جميع دورات الدكتور احمد عماره للامانه. ايوه. بتعمل لي دعايه اهو. ساخر من الاخر. ربنا يحميك يا رب ويوفقك. انت واخده ايه كورسات في الاكاديميه؟ ماخذه 5 كورسات. 5 كورسات. طيب ربنا يوفقك يا رب ان شاء الله بالنفع دايما كده. الكورسات اللي مش واخداها هتكون موجوده معاكي ان شاء الله، والكورسات الجديده كمان بمشيئه الله مدى الحياه. ربنا يحميكي ويوفقك دايما كده وبالنفع لك ولكل الناس دايما يا رب. والف مبروك. العفو. مع الف سلامه. مع السلامه. طيب كده لسه ندى وكوثر صح؟ هيا يا شباب. كروان وندى صح؟ كروان رقمها غلط. كروان لو انت موجوده دلوقتي يا كروان تواصلي مع الدعم الفني على الأكاديمية وابعت لهم رقمك. كروان خالد. كروان ايه؟ كروان خالد. كروان خالد تواصلي مع الأكاديمية وابعت لهم رقمك. كده احنا كده خدنا كم اسم؟ 7 اسماء صح كده؟ وتواصلنا مع 5 و2 ما ردوش
صح؟ بسم الله. طيب نستنى 3 دقايق، لو الاتنين ما ردوش هاخد كمان اسم. يلا 3 4 دقايق كده ونشوف. يلا ان شاء الله كده ناخد اسم كمان، لو لسه حد منهم ما ردش. ناخد واحد من اللايف. واحد بيقول لي ناخد واحد من اللايف. طيب ناخد واحد من اللايف. طيب خلاص هناخد واحد من اللايف. انج دينا 11. والله ما انا مزعل. يلا انج دينا هتفوز معانا. يلا والله ما انا ما فتحت لقيتك قدامي. انا بصي بقى الاسم بتاعك انج دينا 11 والصوره اللي حطها صوره حاجه سودا كده. المهم انا سيفت الاكونت بتاعك اهو. بعد ما نخلص اللايف هتواصل معاكي ويلا فزتي معانا. يلا انا عمري والله اول مره اعملها من الناس اللي في اللايف. كوثر في حد رد على واتساب انها غيرت الرقم وبعتي لي غيرت. بعتي لي يلا حلو. بعتي لي الرقم الجديد. كوثر غيرت الرقم. بعت لك الرقم الجديد. طب يلا ما نشوف. بسم الله. وده بقى تدخل تغير رقمها على الأكاديمية. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أهلا يا كوثر. احنا قلبين الدنيا عليك يا كوثر. انت فينك يا كوثر؟ والله انا في اللايف، انا بتابع اللايف بتتابع اللايف من اول دقيقه. وعمالين يقولوا يا كوثر انت فين يا كوثر ورقمك يا كوثر. طيب رندا انا هبعت لك الاكونت بتاع انج دينا ده. تواصلي معاها وهاتي رقمها. انج دينا بصي الانبوكس بتاعك على الانستجرام هتواصل معاكي رندا. ابعتي الرقم بتاعك. لا مش انت يا كوثر. اخبارك ايه يا جميل؟ اولا الف مبروك. انت فزتي معانا دلوقتي بكورسات الاكاديميه كلها مدى الحياه اللي موجوده حاليا واللي لسه مش موجوده كمان تنزل ان شاء الله. الحمد لله. احكي لي عنك شويه. انت عايشه في ربي. ربنا يبارك فيك يا رب. انت عايشه في فرنسا دلوقتي؟ عايشه في فرنسا. وانت مغربيه صح كده ولا جزائريه؟ مغربيه. مغربيه. يعني مبروك بالزاف بالزاف. الله يبارك فيك. قولي لي واخده ايه في الاكاديميه كورسات؟ اولا الحمد لله بشكرك كثير وبشكر الله حبيبتي ربنا سبحانه يوفقك يا رب. وتعالى. الحمد لله. انا واخده قوه الكلمه والتفكير. ممتاز. بس انا بتابعك من زمان، بس بفضل اختي اللي شجعتني عشان اخد الكورس معك. تمام. اتكلمي براحتك هفهمك. انت شكلك بتتكلمي عربي مكسر عمال تفكري صح كده؟ بتكلم بالمغربيه. اتكلمي بالمغربي هفهمك. مش لازم بالمغربية. اتكلمي بالمغربي هفهمك. يعني اتكلمي براحتك. اختي اللي شجعتني باش ناخد الكورس قوة الكلمة والتفكير. ممتاز. قررنا انا وياها واشتركنا فيه بجوج. حلو. وشريناه وبدينا كنسمعوا له كنطبقوا الظروف اللي فيه. ربنا يحميك يا رب. واخبار التطبيق ايه؟ الحمد لله. الحمد لله دي كلمة عايمة ها؟ الحمد فعلا. الحمد قولي لي لله. كده نتائج واقعية حصلت كده. وقعوا لي بزاف الحاجات. كويس. زي ايه؟ الحاجات الإيجابية أنني كنت كنفتش على خدمة. ايوه. وخدمت الحمد لله. كويس. وفي بلاصة اللي كنخدم. ومرتبها حلو؟ مرتبها حلو الحمد لله. الحمد لله. وحياتي تطورت بعد أزمة. طب كنت حلو. عشت واحد الأزمة سعيدة بزاف. ربنا يحميك يا الحمد رب. لله. طب قولي لي اخبار اختك ايه في التطبيق؟ مين بيطبق اكتر انت ولا هي؟ لا هي. يعني هي جايبه نتائج احسن ها؟ هي النتائج ديالها احسن وتطورت اكثر مني وكنهدي لها هاد الكورسات كاملين وبفضل ديالها وبفضل الله سبحانه وتعالى. طب يلا ربنا يبارك لكم في بعض يا رب. شدوا حيلكم بقى وشجعوا كده. ما ينفعش هي تطبق اكتر وتجيب نتائج احسن كده. ربنا يحميك يا رب. كده بقى انتوا معاكم كورسات الاكاديميه كلها شوفوها بروقان ان شاء الله. بغيت نعاود غير واحد القصه واحد الموقف. قولي ايه؟ بسبب
هذا أيوة. بغيت نشريه ولكن ما خدمت لي شي الكارطه ديال البنكه ما خدمت لي شي. ايوه فهي اللي اشتريته لي. بزاف ديال المرات وخليت رساله لخدمة العملاء. رساله ممتاز. واستنيت الرد بس ما وصلنيش الرد. ايوه كان عندنا زحمه معلش، في ناس كتير كده اتاخرنا في الرد عليهم، كان في زحمه كتيره معلش المره دي. ودازت جست ساعات واختي صارت لي باللي راها توفقت وخلصت ايوه وراحت سجلنا في الكورس. طيب حلو ممتاز جدا، الف مبروك. شفتي يعني هي عشان بتطبق اكتر كمان بقى بالنسبه لها اسهل. لو شفتي بقى شفتي كده شكلها هي اللي فازت مش انتي على فكره. شكلها هي اللي فازت مش انتي، ده هموتك. والله هي اللي فازت. انا ديك الشيء اللي كان لا. انا المباشر كنقول لها شكرا بزاف. لا والفضل ديالها راه شدي حيلك كده يعني باركي لها كده وسلمي لي عليها، وان شاء الله كده بالنفع دايما ليك يا رب ان شاء الله. وهاكد تاني الكورسات تتشاف بهدوء كده برويه عشان ما يبقاش زحمه معلومات. خديهم كورس ثم شهر ولا 2 ثم الكورس الثاني وهكذا ان شاء الله. تمام ان شاء الله. ربنا يحميكم يا رب، بارك لكم في بعض دايما كده بالنفع دايما يا رب شكرا ان شاء الله. بزاف. العفو مع الف سلامه. مع السلامه. ايه الناس العسل شايفين الفرق بين اللي بيطبق بجد واللي بيطبق نص نص او ربع ربع؟ ماشي كده. لسه مين؟ لسه بسم الله. مين؟ كروان رقم غلط وندى بس. كروان رقم غلط وندى. والاخت انج ردت عليكي؟ بعت لك الرقم. بعتيلي الرقم عراقيه؟ ده رقم عراقي ده؟ طيب بسم الله. اسمها دينا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا عمري عملتها يا دينا. يا اهلا يا استاذه دينا. اهلا دكتور يا باشمهندسه دينا بقى. دكتور نعم. اني من العراق ما صدق نفسي. دكتور اني سعيده احس نفسي هسه اسعد واسعد بالكون. حبيبتي ربنا يسعدك دايما كده وبالنفع دايما يا رب ان شاء الله. امين يا رب العالمين. يعني اني ما قدرت اشترك بالكورس مال التامل. تمام. حيل انقهرت على هذا الشيء، بس تابعت اللايفات وقلت اتابع اللايف واهني المشتركين. يعني فجأة خطر لي انه اقول خلي واحد من اللايف يا دكتور بركت اني اطلع فيه. سبحان الله ربنا يسترها. بصي انا عايز اقول لك معلومه مهمه. انا اللايف عندي موجود اهو، والاف الرسائل موجوده هنا. خدتي بالك انا بمسك الموبايل كده لقيته قدامي وقمت واخدك على طول. سبحانك يا رب والله. بصي نيتك الصادقه في انك تدخلي كده وتهني الناس تفرحي لهم، يعني جبت طاقتهم في سبحانك يا رب. دكتور عمارة تتوقع اني يعني انت من الملهمين الي. صحيح اني ما داخله قبل كورسات يعني سبحان الله، بس هسه ناويه انه كنت ناويه اخذ قوه الخيار والكلمه ابتدي ان شاء الله. قلت يعني لحد اخر السنه اخذها ان شاء الله، يعني احصل المبلغ المالي. بصي بقى هقول لك معلومه. ربي من ينطي من وسع. الحمد لله. شكرا لله دايما يا رب. بصي بقى ركزي معايا عشان ايه هبقى شديد شويه وعلى الهوا قدام الناس اللي ما بتطبقش بصدق خدتي بالك ما بتجيبش نتائج كويسه. حلو تمام. ويعني كده يعني استحقاقك لانك تاخدي الهديه النهارده هيبان نتيجته في الاخر ان شاء حلو. الله ان شاء الله. تاخدي الدورات من الاول كده بروقان. انا راح ان شاء الله دكتور. اول دوره بيها ابدي هي قوه الخيار. هتبداي بقوه اسمها قوه الكلمه والتفكير. اسمها قوه الكلمه والتفكير. قوه الكلمه والتفكير. تمام. قوه الكلمه والتفكير ابداي بيها بروقان وبعدها تدخلي على التامل. تفضلي. يعني هذا اني همينه يعني سبحان الله اكو فرصه يعني انتهزت لي حتى احكيها. اكو ناس اني البارحه يعني الفرصه همينه شفتها عماره VIP يبيعون الكورسات مالتك بثمن. احنا متابعين الناس دي وان شاء الله ناخد معاهم اكشن بمشيئه الله.
واهم حاجه بس تكوني مركزه. الرسالة لك بتوصل لنا رسائلكم دايما، واحنا إن شاء متابعين الله. الناس دي، وانتوا دايما خلوا كده يعني تكونوا متبينين وتاخدوا الحاجات من مصدرها. ربنا يحميك يا رب. ان شاء اكيد ان شاء الله. شكراً شدي حيلك كده دكتور. وطبقي، وربنا أنا يحميكي ويوفقك دايما يا رب ان شاء الله. إن شاء والف الله. الف إن الف شاء مبروك الله مره تانية. مبروك. والله ما عملتها مع حد، شفتي بقى. ربنا يحميك يا رب. الحمد لله دكتور، الحمد لله. يلا الف الف شكراً، مبروك، شكراً مع الف جزيلاً. سلامه. مع السلامه. مع السلامة. ايه الناس العسل دي ما شاء الله. اتصل بنا. مين؟ نعم. ندى. خلاص بسم الله. فين؟ ندى اهي. عراق برضه ممتاز كده. يبقى العراق ما هو مسلسل 4 لا. فين؟ طب بعتيلي معلش. لا حطيني فيه ارقام كتير مش عارف مين بقى معلش. ندى من السعوديه واخر 802. ماشي بسم الله. ده رقم بريطاني. بسم الله الرحمن الرحيم. ندى صح؟ This is the Talk Mobile voicemail service for 07. يا ندى ردي يا ندى. بسم الله. This is the Talk Mobile voicemail service for 078. هي ايه مش عارف ان الرقم. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. الى ان ترد ندى. خلينا نشوف بقى الاسئله، الناس اللي عندهم اسئله عن التامل يا جماعه. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني الف مبروك للجميع، والف مبروك للي فازوا، والف مبروك لكل الناس اللي حاضرين معانا وعايشين الطاقه الجميله دي. ربنا يحميك يا رب. كل ما الانسان يكون جايب طاقه يعني حاله من البهجه والغبطه لكل اللي حواليه، كل ما النتائج بقت في حياته اصلا سعيده، وهتلاقوا نفسكم بمشيئه الله يعني نايمين بصوره رائعه ان شاء الله. طيب خلينا نشوف لو حد عنده اي سؤال يا جماعه عن التامل يحطوا لي سريعا كده. بسم الله. انا كان في حد هنا كان في بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه كان في هنا سؤال. بسم الله. عندي سؤال. ليه لما نتأمل بتجيلي أفكار كيف يتحقق هذا، والمدربين يقولوا بلاش تعلق، ومن جهة أخرى ركز على حلمك وطلبك. أفكار أخرى مثل حدد ما تطلبه، ومن جهة أخرى ما ترسمش ربنا الطريق. طيب هو الأسئلة، بصوا أقول لكم حاجة مهمة أوي. ما ترسمش ربنا الطريق معناها، لو جبنا مثال هديكم مثالين عشان يوضح فكرة ما ترسمش ربنا الطريق دي ماشية إزاي وعاملة إزاي. واللي عنده سؤال بسرعة يكتبه لي على الكومنتات على التعليقات هنا على الانستجرام عشان ارد عليكم بمشيئة الله. موضوع ما ترسمش ربنا الطريق ده موضوع محتاج ان انا اكون ذكي في التعامل معاه. بمعنى انا النهاردة عايز اكل، حلو. لما هرسم لربنا الطريق معناها ان انا عايز اكل مثلا طعمية وفول وكشري، ولازم تكون الطعمية والفول والكشري من عند محل فلان. ولو انا ما لقيتهمش ابقى قاعد متضايق ومخنوق، وقدامي اكل تاني مش عايز اكله وقاعد زعلان لاني ما عرفتش اكل طعميه وما عرفتش اكل فول وقاعد زعلان. علامه رسم ربنا الطريق هي اني متكتف، مخنوق، متكلبش، زعلان، متضايق، مش شايف الا حاجه واحده بس. حلو كده؟ طيب ما تنساش ربنا الطريق معناها الاكل كتير. ربنا عامل 500,000 نوع، إذا كان خضار ولا فاكهة ولا اللي احنا عملناه بقى بتشكيلات أنواع المأكولات المختلفة. فكل واشبع ما تشاء. كذلك أنواع الرزق، كذلك أنواع الرزق، سواء كان علاقات، سواء كان مال، سواء كان بيوت، سواء كذا كذا كذا. حلو. رقم 2 في مثال تاني، لو أنا النهاردة مثلا
انا برسم لربنا الطريق فعايز اعمل بيزنس، فعشان اعمل بيزنس لازم ادرس كذا واشتغل في كلية كذا عشان ادرس معلومات كذا عشان اتخرج كذا فابقى وظيفتي كذا فاكسب كذا. لو انا راسم الطريق وشايف ان هو ده مفيش غيره، فانا قاعد مشدود وبرضه مضغوط وحاسس ان انا متكلبش وحاجات ضغطاني عشان اعمل كده، يبقى انا كده راسم لربنا الطريق. لكن لو انا بدعي ربنا ييسر لي الرزق، فانا شفت ان في قدامي فرصه في كليه كذا ادرسها او كورس كذا اخده فانا باخده، وبعد كده وانا ماشي فيه لقيت لا ممكن في حاجه تانية، فانا عمال اتنوع وانتقل بهدوء من حاجه لحاجه وفق اللي بيتراءى ليا. ده كده انا مش راسم لربنا الطريق. يعني مثلا انا قلت لكم حتى الكورس اللي فات انا حاطط الخطه بتاعتي عشان اطور كورس قوه الكلمه والتفكير وعشان اشتغل. ها خلاص ايه؟ هو الثلاثة والثلاثة لسه ما كلمناش. احنا ما كلناش ثلاثه؟ متاكدين؟ طب أنا قلت لكم. انا قلت لكم ثلاثه يا جماعه، طب فين ابعتوها لي؟ انا مثلا خلاص كنت حاطط الخطه بتاعتي ان انا اعمل كورس قوه الكلمه والتفكير، فلقيت الاكشن اللي حاصل على موضوع الطاقه، وزي ما قلت لكم الكيرف كانه عمال ينزل كده وفي هجوم بتخطيط معين، الناس عماله تتكلم. طب يلا بقى، ده بالعكس، ده الفرصه المهمه دلوقتي لعمل كورس زي كده، والكيرف مع الناس اللي هم عاملين يزقوا فيلا بسرعه جدا مع الطلعه هنعمل الكورس. فقررت اعمل كورس التامل في التوقيت ده، ومن فضل ربنا زي ما الواحد دارس طاقه كويس قوي دلوقتي هو اعلى كورس من يوم ما اطلقت الاكاديميه يعمل مبيعات لعدد الناس في الفتره بتاعه الجوائز في الحته دي. فالحمد لله انا مش لازم الطريق، انا لقيت فرصه موجوده ولقيت يلا دلوقتي يلا ادخل بالاكشن في التوقيت ده فاعمله بمشيئه الله. حتى كمان ثانيه واحده بس خلينا نكلم سلافه. انا ازاي نكلم؟ بسم الله. ثانيه واحده، خلاص انا اتصلت بيها اهو. بسم الله. يبقى كده لسه كوثر بس، صح؟ احنا كلمنا كوثر، اه صحيح ده. بسم الله. الو ورحمه الله وبركاته. يا هلا يا هلا. يا هلا والله، اخبارك ايه جميل؟ دكتور احمد، عامله ايه في هذه الدنيا الجميله؟ انا بخير وفي نعيم، مبسوطه جدا بسمع صوتك. ربنا يزودك دايما يا رب ان شاء الله. عايز اقول لك الف الف مبروك، فزتي معانا باشتراك مجاني مدى الحياه بكورسات الاكاديميه اللي موجوده عليها واللي هينزل عليها بعد كده ان شاء الله مدى الحياه. واو عن جد؟ اه والله الف الف مبروك، ربنا يحميك يا رب. ان شاء الله يعطيك العافيه. خلاص انا دايما بعمل تشجيع كده من الفرحه الخطه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يطلع عندي. بسم الله. لا يطلع من عندي لا من عندي. بقول شفتي من الفرحه الخط قطع ولا ايه؟ بقول لك انا دايما بعمل كده للناس اللي بيكونوا السابقين اللي بيشتركوا في الدوره اول ما تنزل عشان يكونوا مميزين كده، بننتقي منهم مجموعه من الناس ندي لهم هدايا. فانتي فزتي معانا النهارده والف الف مبروك عليكي. الله يسعدك يا رب. عن جد عن جد انت ما تتخيل قديش انت اثرت في حياتي وغيرت فيها كثير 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 فوق ما تتخيل. ربنا يحميكي ويوفقك دايما يا رب، والتوفيق والنفع دايما. بس نصيحه بس هقولها لك بعد اذنك، كده يبقى الكورسات عليكي كتير، معلومات كتير، خديها بالراحه كده، وخلي ما بين كل كورس والتاني على الاقل شهرين بحيث تبقي بتطبقي بعمق وتاخدي اللي بعديه وهكذا تتدرجي عشان تبقى نتائج سريعه ان شاء الله وتكون فعلا حقيقيه. باذن الله. والف مبروك عليك. سعيده عن جد من السلام ده. ربنا يوفقك دايما يا رب. خط عندها قطعه. طيب خليني بقى اخر مره. بسم الله. هي شكلها في حته الشبكه فيها ضعيفه بقى. طيب خلاص كده سلافه خدت الهديه. خلينا نشوف كده بقى لسه ندى. ربنا يحميها يا رب ويوفقها كده، والف الف مبروك يا سلافه. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب خليني اشوف مين تاني حاطط اسئله. بسم الله. لو
في اسئله يا شباب ابعتوا لي هنا سريعا. بسم الله. لو طلعت اسئله من الناس ماشي. طيب في حد سائل سؤال بيقول ما هو التأمل؟ ركزوا معايا كده. هو انا بنتكلم فيها في البرنامج العملي، وخصوصا في الايام الاخيره من العملي هسربها لكم الحته دي عشان في ناس كتير مش واخدين بالهم منها. في حاجه اسمها الانفورمال مديتيشن، اللي هو التامل اللي ملوش شكل، ملوش يعني مجموعه من الحاجات اللي بتعملها. ان انا ابقى قاعد مثلا ف لاني متيقظ فبنتبه للبحر وعايش اللحظه دلوقتي، فببص على الميه فعمال يجي لي افكار والهامات عن قدره الله سبحانه، عن الميه وهي بتخبط في الصخر وازاي بترجع تاني وازاي بتتشكل، زي ما كنت عامل لكم زمان تامل الحريه زمان من حلقات الفيديو. زمان كنت حاطط الميه وهي بترجع كده وعماله تتعامل بحريه، مش بصلابه، فبتبقى سموث وبتتعامل مع اللي حواليها بصوره بسيطه، فبتقدر تكسر الصخر بهذه السلاسه او هذه الليونه اللي الميه فيها. اللي كان بيعمله سيدنا ابراهيم لما كان قاعد على الجبل وبيتامل في نجم، فقال هذا ربي، فلما افل قال لا احب الافلين، فلما راى القمر بازغا قال هذا ربي هذا اكبر، وبعد شويه فقفل فلقى الشمس معايا. فكل شويه التامل ده خلاه يبدا ينتبه ان ايه ده، لا يمكن لاله يكون بيروح وبيجي في الكلام ده كله، فبدا ينتبه وقدر يوصل لربنا عن طريق هذا النوع من التامل اللي بيسمى الانفورمال مديتيشن، اللي هو انا قاعد كده سرحان في حاجه عمال افكر فيها. كلمه سرحان فيها بس بارادتي، عمال اتامل طب دي صنعوها ازاي، طب دي عملوها ايه، اشوف بيبي بيعمل حاجه، اشوف طير عمال يعمل شيء، اشوف نمله عماله اتاملها وهي عماله تبني او نحله، فاخد معلومات منها. ده اسمه تامل انفورمال. خلاص، التامل الفورمال هو اللي واخد شكل. الصلاه من التامل الفورمال، اليوجا من التامل الفورمال، الانواع التامل مثلا زي اللي عاملها في كورسات الطاقه ده تامل الفورمال، ان انا عامل شكل محدد وبعمله باستقطاع وقت من يومي بطريقه معينه بخطوات معينه بعملها طول كل مره امارس فيها هذا التامل. وده انواعه كتير جدا بقى مختلفه ومنتشره في كل الثقافات اللي في العالم بلا استثناء، كل الديانات وكل الثقافات. حلو كده؟ اللي هو فيه انا يعني انا النهارده هي الصلاه عباره عن ايه اصلا؟ لو شفنا الصلاه من الشكل ده من النوع الثاني اللي هو الفورمال مديتيشن، اللي هو انا بحدد صلاه معينه ليها اسم معين بعدد ركعات معينه بايات معينه بقراها بتامل فيها بقول كذا، ده نوع من التامل. فالصلاه اصلا هي تطور من التأملات اللي كانت موجوده زمان. اليوجا نوع من التأمل، اللي حد بيمارس بعض الاسترتشنج وبعض الحركات لحفظ التوازن مع التركيز على النفس والتركيز على الطاقة وانا بعملها. عشان كده الغرب لما اخدوا اليوجا وبدأوا يعملوها، بعض الناس للأسف مش بيعملوها بالشكل الصحيح اللي يكون فيها البني آدم دامج وعي الطاقة مع وعي النفس مع وعي الحركة اللي بيعملها، لأن ده نوع من أنواع التأمل. التأملات المختلفة بقى المتعلقة زي مثلا تأمل المشي. التأمل المشي على فكرة فيه الاثنين، يعني تأمل المشي فيه ان انا بعمله فورمال، ان انا بعمل خطوات معينة بس بحاجات معينة عمال اركز عليها، عشان مثلا حد بيعمل تأمل المشي عشان يبقى عايش طاقة الحياة وطاقة القوة في جسمه وعمال يبنيها يوم بعد يوم. حد مثلا بيعمل تأمل المشي الفورمال اللي هو السعي بين الصفا والمروة اللي هو الطواف، ده تأمل مشي على فكرة معايا، ده بس شكل معين بنعمله بعدد معين من السعي بشكل تركيز معين انا عمال اركز عليه. عشان كده اللي مش فاهم تامل مش هيعرف يعمل السعي صح، هتلاقيه ماشي كده وخلاص مش منتبه انه حاله من تامل المشي. وبالتالي لما تكون مدرك انت بتعمل ايه هتعرف تعمل الطواف صح والكعبه، هتعرف تعمل السعي صح بين الصفا والمروه وانت مدرك وبتستفيد اقصى استفاده ممكنه من هذا النوع. النوع الثالث من التامل بقى اسمه الانتنسيف مديتيشن، اللي هو بيكون انا باجي كده مرتين في السنه مثلا او واخد 5 ايام كاملين منقطع عن العالم، اللي احنا حتى بنعمله في كورس سينكرونايز،
بنسافر بقى من كل حتة في العالم، بنيجي 5 أيام تركيز معظم اليوم، 9 ساعات في اليوم، أنواع مختلفة مكثفة جدا من التأمل بعدد ساعات مطولة عشان نعمل أكبر تنظيف بيحصل في جسمنا. دي البني آدم الطبيعي بيعملها مرتين في السنة، اللي عايز يزود بيخليها 3 مرات في السنة. إن هو أقطع، في ناس بيعملوها 7 أيام متواصلة، ان هو انتنسيف يعني مكثف جدا، علشان كل المتراكم خلال 6 شهور اللي فاتوا بعمله تنظيف بمنتهى القوه. وكل ما يكون في حد متمرس معاك زي الجايدنس، يعني زي ما بنعمله انا مثلا في الكورس بتاعي اللي بعمله سينكرونايز، او بعض العلماء اللي بيعملوه بره في العالم. فالانتنسيف كورس ده علماء كبار بيعملوه، بيكون متمرس جدا مع مجموعه ناس جايين من كل حته في العالم، مع طاقات الجماعه اللي بيجرب ده بيبقى الموضوع مختلف اضعاف مضاعفه، لانه مكثف على مدى ايام متواصله 5 أو 7 وهكذا. فده النوع الثالث من التامل. فكل انواع التامل في العالم لن تخرج عن ال3 انواع دول. اللي مدرك بقى مفهوم التامل وعارف ان انا مجرد ما كنت انا اللي بقود الفكرة بتاعتي، او شيطان بيقود الفكرة بتاعتي، او حد من بره بيقود فكرتي عشان يشوه لي حاجة، ده تأمل. يعني لو انا النهاردة قاعد، ركزوا معايا كده، هو انا ليه حظي وحش؟ هو انا كل ما اعمل حاجة حلوة تبوظ؟ مفيش حاجة في حياتي بتكمل. فانا عمال اتأمل كل لحظات الفشل اللي حاجات في حياتي، انا كده بعمل تأمل مدمر. ده بيكون بقيادة الشيطان للأسف، والشيطان أستاذ في الموضوع ده. يلا اللي شغالين في الفوركس ركزوا معايا، هديك نوع من التأمل المدمر اللي بيعمله الشيطان. انت عامل خطة وحاطط استراتيجي وحاطط خطوات هتعملها، يقوم جاي لك يقول لك ايه؟ انت عارف انك لو زودت عدد الحاجات اللي انت واخدها، اللوتات بقى او الكلام ده، وطلع كام نقطة، هتكسب قد ايه؟ فتحس الطمع بدأ يزيد والطاقة بدأت ترتفع، تقوم متخلي عن كل خطتك، متخلي عن السيستم اللي انت حاطه، متخلي عن كل حذرك معايا، وعن المانجمنت اللي انت حاطه في الريسك مانجمنت بتاعك او اداره المخاطر. تقوم واقع في خساره ماديه كبيره، لانه دخل عمل لك تامل في الطمع وخلاك تحس انك يلا ولو دخلت كذا وطلعت قد كده هكسب قد كده. تحس الحاله دي، ده نوع من التامل. اللي قاعد كده عمال يبص على اللي فات وعمال يعيط على حياته وعلى اللي حصل فيها وعلى علاقاته، وان ليه كل الناس بيعملوا كذا وانا لا. اللي عمال يتامل الناس على السوشيال ميديا، هم ليه كده معاهم فلوس بيسافروا وانا لا، وليه حياتهم سعيده، شوف بشرتها حلوه ازاي وانا بشرتي وحشه. ده عمال يتامل، تامل مدمر. عشان كده انا بقولها وهكررها، انت بتعمل تامل كل يوم شئت ام ابيت، بس لو انت مش بتعمله بارادتك حتما هيكون بقيادة الشيطان او حاجة تانية خارجية، وانت كده بتكون بتدمر حياتك. لان الخطورة ما تتأمله بتشحن طاقة منه او وبتزوده. خلاص، بتشحن طاقة منه وبتشحنه طاقة وبتزوده. هي دي الخطورة. وبالتالي بص في حياتك كده، الناس مثلا اللي تقعد تقول ايه، انه يدس السم في العسل، هو بيتأمل ايه دلوقتي؟ بيتأمل السم ولا يرى الا السم، وبيبقى قاعد ماسك الفيديو عشان يطلع منه السم. يوم ايه اللي بيحصل له؟ عقله يبدأ يتبرمج على السم، وخلايا عصبية في مخه تتوصل مع بعض لإدراك السلبيات فقط، فيتعمي عن إدراك الإيجابيات، لأنه هو بيتأمل السلبي. الناس اللي بتقعد تقول، على فكرة مثلا الناس اللي بيطلعوا في الحلقات بتاعت الانتقاد الحكومي أو انتقاد كذا، يخليك قاعد ياه، هم للدرجة دي وحشين جدا كده؟ يا ولاد الذين، معقولة هم كده؟ هو تأمل، فخلاك تتأمل. فكل لحظة، شوفوا دقة ألفاظ القرآن، الألفاظ اللي ربنا أشار ليها عن التأمل في القرآن: 1 تبصرون، 2 تنظرون، 3 تروا. ال3 دول بيتعاملوا بعمليات عقلية. يعني مثلا لما ربنا يقول لك كده: ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، قول لها تراها ازاي؟ لن تستطيع أن تراها إلا لما تقعد كده وتتأمل اللي حصل.
ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض. هتراها ازاي؟ هتبص كده تلاقي النجم بيسجد كده؟ ألم ترى معناها ان في عمليات عقلية لن تستطيع انك تدركها الا بالتأمل. فلما رأى الشمس بقى رأى، كان بيتأمل معايا، وبالتالي كل ده بعين البصيرة مش بعين النظر خالص ولا بالعين دي المادية. فعين البصيرة كل ما يرى بعين البصيرة هو تأمل سلبا كان أو إيجابا. انت بقى قاعد بتتعامل معاه مركز عليه عمال تتفاعل معاه، ده بقى عمليات التأمل اللي انت بتعملها. وبالتالي اللي مش متدرب على التأمل هو بيصلي بقى مش هنا أصلا، مش متأمل الآيات، مش مركز فيها، مش مبصر الآية، مش مبصر معناها. يعني حتى الصحابة اللي كانوا ده فاهمين بيعملوا التأمل طبيعي كان يقول لك ايه؟ انا لما اجي اصلي بقرا الجنة عن يميني، ده تأمل اهو، والنار عن يساري، وربنا امامي. التأمل ده يخلي الخشوع في اعلى حالاته، ده تأمل. عشان كده اللي مش مدرك موضوع التأمل بيحصره في شكل الجسم. طب ممكن اكون بتأمل كده، عارف صورني انا مش واخد بالي، ده تأمل. ممكن يكون حد قاعد يتأمل كده، مش مهم القعدة، هو بيعمل ايه جوه بقى، هو ده التأمل مش دي. اللي مش فاهم يقول لك مش اعوذ بالله بوذية هندية ما في ايه يا عم، ما انت ممكن تبقى قاعد على الكرسي كده متأمل اهو، يلا قول لي دي بقى ايه، فحلوقية؟ ما ده تأمل برضه. وبالتالي المتأمل تلاقيه دايما الحاجة بيطلع منها أفكار كتير، وبالتالي بقى مواهبه عالية، الابتكار عنده عالي. عارف لما يقول لك مستوحى من كذا، أو مستوحى دي معناه متأمل، قدر يبص كده واستوحى منها فكرة، واستوحى منها تصميم، واستوحى منها كذا، هو مستوحى، ده تأمل. وبالتالي كل ما تدربت على التأمل، عشان كده أنا كورس التأمل، أنا على فكرة ركزوا معايا عشان هقول معلومة انا ما كنتش بحب اقولها، بس انا يعني لان كذا حد سأل فهقولها. انا دايما بتعود لما يكون كورس جديد ما اتعملش لايف قبل كده ونازل في الأكاديمية، ببقى لسه عايز اشوف استفادة الناس منه اكتر والاسئلة بتاعتهم والكلام ده، فبتلاقيني نزل الكورس وبعد كده خدت اسئلة، بدأت اشوف الموضوع، لقيت في حاجات مهم اضيفها من اسئلتهم بحطها كمان في الاسئلة. ساعات بعض الكورسات اقوم مزود على العملي بتاعها كذا حاجة، اقوم مزود بعد كده اقوم مظبطه ويطلع بالشكل اللي انا عايزه، نقوم مزودين سعره. فانا قاصد ان انا كورس التأمل لان هو من الكورسات اللي انا شايفها اساسيه وبيزك مهمه جدا في الحياه، ان انا اكون منزله بسعر يكون مناسب للجميع، فهو يعتبر اقل كورس انا عملته في الاكاديميه. ولكن انا عمال اتفرج عليه دلوقتي وعمالين ناخد اتصالات مع الناس عشوائيه كده عشان اشوف تطبيقهم عامل ازاي، اللي ممكن يكونوا واقف قدامهم، اللي انا وانا بتكلم معاهم كمان بيجي لي بعض الافكار ان انا ممكن اطور فيها، ممكن اقوم مزود في برنامج العملي كمان اضافه اكتر عشان اخلي الشخص يستفيد. لو انا عملت كده بقوم رافع السعر بتاعه تاني بعد كده، وانا عملتها في كذا كورس تاني من كورسات الاكاديميه. بمجرد ما كملت العملي بتاعه وطلعته بالشكل اللي انا شايفه وراضي عنه قدام ربنا، بدات اقيم الفايده بتاعتها، المفروض يكون سعره قد ايه، وبناء عليها تم تسعير الدوره. فالنقطه المهمه اللي عايزك تبقى عارفها ان من نعمة ربنا، وانا واخدها وعد بيني وبين ربنا كده، ان اي دورة حد اشترك فيها، اي تطور بيحصل فيها، اي ارتفاع في اسعار بيحصل على الناس التانيين، لن يمس اللي اشترك قبل كده، هياخد الجديد. زي مثلا قوة الكلمة والتفكير لما هيتم تطويره ان شاء الله تطوير كامل هيبقى اقوى 10 اضعاف، احتمال كبير ارفع سعره بعدها. اللي خده خلاص خده وهياخد التطوير الجديد كمان. كورس الطاقة الحيوية هيتطور تطوير هيبقى 10 اضعاف اللي هو فيه، لان كمان في حاجات منه انا خدتها حطيتها في كورس التأمل اساسيات، هي كانت المفروض اساسيات المفروض يكون الانسان عارفها قبل ما يدخل على الطاقه، لكن لان كان الكورس لايف وحضوري فكان لازم اديلهم الاساسيات في التوقيت ده. لكن لما هينزل في الاكاديميه خلاص اساسيات التأمل موجوده الان في الاكاديميه. الطاقه بقى هيبقى بيور طاقه بتدريبات عميقه جدا وقويه جدا ببرنامج عملي مكثف، فحتما بمجرد ما نزل كورس الطاقه التطوير بتاعه الجديد هيرتفع سعره تاني بمشيئه الله على الاقل 100 ولا 150 دولار تاني غير سعره الحالي. فاللي انا اقصده انت مهم تبقى عارف كده، ان انا اللي اشترك في اكاديميه عماره هتضمن دايما افضل كواليتي بمشيئه الله، ودايما هتلاقي تطويرات، دايما هتلاقي اضافات، ودايما هتلاقي الاحسان بمشيئه الله بقدر الامكان اللي نقدر عليه. وده اللي اقدر اقوله دلوقتي. هاخد كمان سؤالين بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انهي موبايل؟ احنا كده في لسه حد ما ردش؟
طيب بسم الله. برضو من ضمن الأسئلة تاني، بعض الناس بيقولوا هو مين اللي ممكن يمارس التأمل أو يمارسه من سن كام؟ خدوها قاعدة كده، الأطفال عندهم الخيال عالي جدا جدا جدا، والخيال من أقوى أدوات التأمل. خلاص كده؟ فالطفل الخيال بتاعه بيكون خصب ونقي جدا، لكن عشان أقدر أتأمل وأقدر أجيب النتائج الحقيقية بتاعته، مهم إن يكون التفكير المجرد بدأ ينمو. والتفكير المجرد بيبدأ عند الأطفال في الغالب من سن 5 سنوات ونص إلى 6 سنين أو ساعات 7 سنين. فإحنا بنفضل من سن 6 سنين إلى 7 سنين إنه يبدأ يمارس التأمل. حلو كده؟ أو لو أنا عندي الطفل حسيت إن قدراته العقلية عالية وبيبدأ يفكر في حاجات ويبدأ يدرك الحاجات مثلا زي صح وغلط، دي القدرات دي بنسميها التفكير المجرد، مش تفكير مادي. معايا؟ صح وغلط، ان انا مثلا الفشل والنجاح، دي اسمها مفاهيم مجردة. فهمتوا قصدي؟ حلو ووحش. فلما يبدأ يدرك، لان احيانا الطفل لما اقوله ده غلط وهو صغير، هو بيفكر ان اسمها غلط. ادراكه المعنى غلط ده مفهوم مجرد لسه مش مدركه لغاية سن 5 سنوات لما يدرك معنى كلمة غلط. وبالتالي احيانا بعض الاطفال لما يتقال لهم كلمة غلط كتير بيفكر ان هو اسمه كده. فانا لما اكون لقيت الطفل بدأ يقدر يعني يبقى عنده التفكير المجرد عالي، يفهم مفهوم الخطأ ومفهوم الصواب، وطبعا بيكون في فروق فردية، يبقى مهم جدا ابدا اخليه يتدرب على التامل، ويبدا على الاقل يتامل جسده، ويبدا الخطوات البسيطه وانواع التامل البسيطه، ثم يبدا يتدرج فيها خطوه بخطوه. برضو بعض الناس بيقول لي ان في انواع تاملات كتير، التاملات على فكره تتعدى ممكن ال 70 80 تامل، انواع كتير قوي. انا يمكن جربت معظمهم، واللي انا حسيت ان هو مفيد واللي طورت عليه من الوعي بتاعي بقى لما قعدت اتدبر في كتاب ربنا وطلعت حاجات من فضل ربنا جايبه نتائج رائعه، هو ده اللي انا حاطه وده اللي مخلي الناس يعملوا عليه. عشان كده البرنامج العملي لغايه النهارده في كورس اساسيات التامل هو برنامج عملي اسبوعين، كل يعني حوالي 14 نوع مختلف من التامل، هياخدك يوم بعد يوم لبناء حاجه مهمه جدا جدا في الحياه، ثم اليوم اللي بعده اليوم اللي بعده، واللي خد الدورات واشتغل في العملي هيدرك ده بمشيئه الله. فالعملي مكثف وقوي قوي قوي قوي، الهدف منه تنميه خلايا عقليه عصبيه حسيه دقيقه بعينها في عقلك بمشيئه الله. يوم بعد يوم مع الممارسه هتلاقي نتائج رائعه. عشان كده انا قايل لهم ان البرنامج العملي هتشوفه كله على بعضه، يعني تشوف كل يوم لمده 14 يوم، ثم ترجع بقى تمسك كل واحد منهم على حده تشتغل فيه على الاقل 19 يوم او مثلا 7 ايام ل 19 يوم، عشان تجيب اكبر استفاده ممكنه من كل نوع من التامل ده، ويتبني حرفيا هذه الخلايا العصبيه اللي موجوده في العقل، عشان تبدا تعلي الادراك والوعي والاستفاده تبقى عاليه. اللي عاوز كمان بقى يطبق ويطور نفسه ويشرب كورس التامل ويبدا يتقنه ويبقى جاهز بقى علشان يدخل على انتنسيف 5 days 5 ايام مكثفه، يبقى جاهز سينكرونايز ان شاء الله. هيكون يوم 28 نوفمبر القادم ولمده 5 ايام، يعني تنظيف وشحن ووعي وحاله. اوعدك اللي بيكون بيمارس التامل بيدرك في الدوره دي ما لم يتذوقه في حياته تحدي. فاذا عاوز بقى تكون بقى مستعد لل5 ايام المكثفه هتقطع فيها كل حاجه في حياتك، وهتيجي من اي حته في العالم الى دبي عشان هذه ال5 ايام، تبقى جاهز لها ان شاء الله، وتكون طبقت على الاقل من دلوقتي لغايه يوم 28 كورس التامل، فتبقى جاهز حاضر وذهنك حاضر ومستعد لاضعاف مضاعفه هتكون موجوده في سينكرونايز. ربنا يحميك يا رب، ويجعل كل ايامكم دايما جنات ونعيم. لو في اي سؤال تاني ممكن تقولوا لي قبل ما اختم كده، علشان تبقى بسم الله الرحمن الرحيم. أين الأسئلة يا جماعة؟ ممكن تبعتوا لي هنا ولا هنا؟ بسم الله بسم الله. طيب أنا الناس كلها عمالة تكتب حاجات تانية مش أسئلة. بسم الله بسم الله. إزاي أتأمل بطريقة بسيطة لغاية ما اشترك في الكورس؟ طيب أبسط طريقة هي تأمل التنفس. ان انا اغمض عيني، ركزوا معايا كده،
وانا هشرح وبعد كده اعملوها عشان هي محتاجه شويه وقت كده، على الاقل 4-5 دقايق. هتقوم مغمض عينيك، واي فكره تيجي في دماغك غير المكان اللي انت مركز عليه بروقان كده خليها تمشي، بتبعد بالراحه كده، لان احنا الافكار موجوده في الكون حوالينا، وعادي بتكون موجوده حوالينا. انا دوري بقى ان انا لا اتاثر بيها ولا انجرف وراها. فهغمض عيني الاول ثانيه واحده، بسم الله، وبعدين هركز على القدمين. وحس وانت مغمض اصابع القدمين وانت بتتنفس بالراحه، شهيق ثم زفير. كمان مره شهيق ثم زفير. وتبدأ بالراحة تحس بطن القدمين ثم الكعبين، وتبدأ تعلي وعيك وانتباهك للمنطقة دي. أنا اتكلمت بحماس لغاية ما حنجرة إيه. ثم تطلع بالراحة إلى الساقين بهدوء. أنا مركز على الساقين، عظم الساقين، جلد الساقين. تحس الساقين لابس حاجة. أنا دلوقتي لابس شورت، يعني بصوا شورت ولا بنطلون، مش فضايح بقى معايا. مرة كنت بتكلم كده فعملت كده فبانت، كانت فضيحة. المهم فتستشعر الهواء على الساقين، ولا لو لابس بنطلون حس ملمس الملابس على الساقين، ثم الفخذين وانت قاعد على ايه. وبالراحة انت مركز مع النفس، والنفس بهدوء لغاية ما تخلص الى اعلى الرأس. اي فكرة تجيلك غير المنطقة اللي انت مركز عليها اطردها بالراحة وارجع تاني ركز. بعد ما تخلص لغاية فروة الرأس تركز على النفس بتاع الرئتين، وتاخد نفس تزوده اكتر من اللي انت متعود عليه، ثم زفير اطول من اللي انت متعود عليه. ثم شهيق تاني اطول من اللي انت متعود عليه، وزفير تاني اطول من اللي انت متعود عليه. وتبدأ تتأمل وانت مغمض الهواء هو داخل الرئتين وبيخرج من الرئتين. بالراحة بقى تاخد لك في التمرين ده 5 دقايق 10 دقايق في اليوم كده. لما تعمله انت كده بدأت تمارس أبسط تدريبات التأمل، وبتجهز عقلك لتدريبات الأكبر والأكثر تأثيرا وعمقا بمشيئة الله. ده تمرين بسيط اهو، لما تتقنه اعمله كل يوم لغاية ما تتقنه وتلاقي نفسك ما عادش بتسرح، بقيت بتركز طول الوقت، الأفكار اللي بتجيلك بدأت تقل. لما تعمل بقى التمرين اللي احنا عملناه في اللايف اللي اسمه امتلك ادوات التامل اللي هو في اخر اللايف، هتلاقي الاستفاده بقت اعلى والتركيز بقى اعلى واكثر افاده بمشيئه الله. ده كان تمرين بسيط تقدر بيه تمارس التامل. ونصيحه مني بالله عليكم ما تاخدش اي تاملات الا من حد موثوق، لان والله الذي لا اله الا هو في تاملات كتير موجوده مجانيه مدمره حرفيا، وبتعمل مشاكل وبتعمل امراض. وانا قلت اللايف اللي فات وهفكركم، اي شيء مفيد ممكن حد يعمله بطريقة تضر، طالما ينفع نخليه يفيد إذن ينفع نخليه يضر. فبالله عليكم منتبه، وربنا يحميك يا رب، ويجعل كل أيامكم دايما جنات ونعيم على الدوام. أنا كده انتهيت وسعيد. سلافة لسه ما ردتش يا جماعة؟ يا سلافة انت رديت على سؤال خلاص. كلمنا سلافة صحيح؟ معلش. لا ندى لسه. ندى ممتاز. حد بيقول عادي اخد الكورس مش بصوا يا جماعة، هو الكورس الأساسي دلوقتي هو كورس قوة الكلمة والتفكير، وكذلك كورس التأمل هو أساسي، فبرضه كورس الثقة هو أساسي. اللي عاوز يبدأ بأي واحد من دول يبدأ، مفيش مشكلة. يعني مش شرط ان يكون في حد قبليه، بس هو قوة الكلمة والتفكير هو أساسي. لما أنا أخد التأمل مثلا هبدأ بيه، أو هبدأ بكورس الثقة الأول، هتلاقي نفسك رجعت تاخد قوة الكلمة والتفكير، هتلاقي الاستفادة بقت أعلى، لأن هما الاتنين بيكملوا بعض. فاهمين أقصد إيه؟ فده أساسي وده أساسي، والتأمل أساسي، فالثلاثة أساسيين. ابدأ بما تشاء، هتلاقي نفسك استفدت بطريقة رائعة بمشيئة الله. اللي خد قوة الكلمة والتفكير هيدخل ياخد التأمل، هيرجع يشوف قوة الكلمة والتفكير تاني، هيلاقي الاستفادة بقت أعلى.
اللي خد قوه الكلمه والتفكير واخد الثقه هيرجع بعد الثقه ياخد قوه الكلمه والتفكير، لا الاستفاده بقت اعلى. وكذلك برضو في اساسيات التامل، فتبدا بما تشاء، هو من الكورسات الاساسيه وبالتالي مش شرط يكون في حاجه قبليه. ربنا يحميكم يا رب. شدوا حيلكم وانطلقوا، وان شاء الله بالنفع والخير دايما عليكم. والى اللقاء في لايفات اخرى قادمه. الفتره الجايه هيبقى في تركيز على لايفات كتير مفيده وفيديوهات كتير علشان يفضل هذا العام عام البصائر، بقى حاجات كتير تنور في حياتكم ان شاء الله، والبصيره تبقى في اعلى حالاتها. وربنا يجعلكم دايما تبصروا الحق حقا ويرزقكم اتباعه، وتبصروا الباطل باطلا ويرزقكم اجتنابه دايما يا رب. شكرا جزيلا ومع الف سلامه.